تحياتي الرفاقية. نعتذر على التأخير في الانطلاق لأنه كان هناك إشكال في الترجمة. نحاول أن نتداركه في الأثناء، ولكن لا نستطيع أن نتأخر أكثر في الانطلاق. أريد أن أجدد التحية الشيوعية الحمراء بكل الرفاق والرفيقات المشاركين في هذه الندوة الافتراضية بعنوان الشرق الأوسط، التحديات والتطورات في الشرق الأوسط، الفرص، المخاطر، التحديات والمهام، والتي كانت بدعوة من التنسيقية العالمية للأحزاب والمنظمات الثورية إيكور في منطقة الشرق الأوسط. يشارك معنا اليوم كل من الحزب الوطني الديمقراطي الاشتراكي عن تونس، الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين، الجبهة الديمقراطية لتحرير فلسطين، الحزب الشيوعي الأردني، حزب الوحدة الشعبية الأردني، حزب الشعب الديمقراطي الأردن، الحزب الشيوعي السوري، الحزب الشيوعي السوري، الرفاق الحزب الشيوعي السوري، المكتب السياسي، حزب الإرادة الشعبية سوريا، الحزب الشيوعي الفلسطيني، والحزب الشيوعي العراقي القيادة العامة، ومن والحركة الشيوعية الثورية والشبيبة الثورية الشيوعية الثورية من روجافا وشمال وشرق سوريا. نجدد التحية بكل هذه المنظمات الثورية في منطقتنا، منطقة الشرق الأوسط. أريد أن أتحدث قليلا عن جدوى هذه الندوة الافتراضية ولماذا نعقدها الآن، والتحديات التي نريد أن نطرحها خلال هذه الندوة الافتراضية والنقاشات التي نريد أن نثريها عن طريق هذا النقاش. كلكم تتابعون أعتذر على قطع الاتصال. كلكم تابعتم سقوط دمشق يوم 8 ديسمبر في السنة الفارطة، التطورات الجديدة التي حدثت بعد ذلك في لبنان، انتخاب رئيس وزراء وفي لبنان وهو معاد للمقاومة، سقوط سوريا الذي مثل انكسارا ولو كان جزئيا لمحور المقاومة، الإشكاليات التي حدثت في سوريا عقب حل الأحزاب التقدمية وحظر نشاطها، وغيره من التطورات، وخاصة الاحتلال الصهيوني لأجزاء كبيرة في سوريا. نريد أن نركز خلال ندوتنا هذه على نقاش الوضع في سوريا، ونريد أن نتحدث عن الوضع في فلسطين، الإبادة الجماعية في غزة، كل هذه التطورات، مسألة تبادل الأسرى، مسألة الشروط التي تريد إدارة بايدن أن تضعها على المقاومة. كل هذه المواضيع والنقاشات نريد أن نستوفي فيها بعض الحديث، ومن أجل أن تكون لنا رؤية واضحة حول الوضع في منطقتنا، وأن ندرس معا كيفية إيجاد سبل للتعاون وسبل لتطوير النقاشات الثنائية والنقاشات ما بين كل المنظمات والأحزاب الثورية في منطقتنا، من أجل النهوض بواقع شعوبنا وأن نناهض معا الاحتلال الصهيوني والإمبريالي التي تنفذه كل الأحزاب، كل الدول الرجعية في المنطقة، منها تركيا، منها دول الخليج وغيره من هذا القبيل. أريد أن أعتذر أولا قبل أن نبدأ، لأنه هناك حزب
لم أذكره في الأحزاب المشاركة في الندوة، وهو حزب الوطنيين الديمقراطيين الموحد من تونس. أجدد الاعتذار من الرفاق. ننطلق. أريد أن أعطي بعض التوصيات العامة في علاقة بالتدخلات. التدخلات ستكون بمدة 10 دقائق لكل تدخل. نحاول أن تكون ونعتذر أيضا من الرفاق في الحزب الشيوعي العراقي، لأن تسميتهم الحزب الشيوعي العراقي القيادة المركزية وليس القيادة العامة. هذه وضعية أوكي. ونحاول في الأثناء أن نحل مشكل الترجمة. We try to solve the problem, the technical problem of translation. إذن أقدم الكلمة الآن إلى الرفيق نوري بتومي عن الأمين العام للحزب الوطني الديمقراطي الاشتراكي من تونس. الرفيق النوري، لك الكلمة. شكرا رفيقي نظمي. رفاقنا الأعزاء، في البدء نحيي عاليا التنسيقية العالمية للأحزاب والمنظمات الثورية إيكار على إدراج هكذا موضوع ضمن محاور نضالها الأمم الإنساني، كما توجه بالتحية لكل الرفاق المشاركين في هذه الندوة. نأخذ ندوتنا اليوم في ظل مرحلة خطيرة وحساسة يمر بها الشرق الأوسط والوطن العربي تحت وطأة حرب الإبادة الصهيو إمبريالية التي تواجهها المقاومة الوطنية الفلسطينية منذ طوفان الأقصى على الأقل بكل بسالة، كما أكدت حركة التحرر الوطني العربية في سيرها على نهج المقاومة بأنه يمكنها إيقاف بربرية الحروب الإمبريالية وإفشال المخططات الاستعمارية. في ذات السياق نرفع تحية الأكبار لكل فصائل المقاومة الفلسطينية واللبنانية واليمنية وكل من دعم وساند بشكل من الأشكال، ونؤكد على تضامننا مع الأحزاب والمنظمات الوطنية في سوريا وفي مقدمتها رفاقنا في الحزب الشيوعي السوري والحزب الشيوعي السوري الموحد. نذكر في مستهل مداخلتنا بحدث تاريخي هام سنة 1907. لعل التذكير بمثل هذا الحدث يجعلنا نفهم أكثر واقعنا. انعقد مؤتمر دعا له رئيس وزراء بريطانيا وحضره ممثلو 7 دول أوروبية. توجه إليهم الرئيس وزراء بريطانيا بخطاب مفاده: نحن الآن في حالة تناحر وانحدار، فهل تريدون الاندثار والفناء أم البقاء والسيادة؟ ثم وزع على الحاضرين خريطة الوطن العربي وأشار إلى كل نقاط القوة التي تمتلكها هذه الرقعة الجغرافية من خيرات تحت الأرض وفوقها ومن ممرات تجارية استراتيجية. هذه المنطقة التي توحدها اللغة والمعتقدات، حيث يتنقل أحدهم من الكويت إلى نواكشوط عبر 22 قطر عربي دون الحاجة إلى مترجم. فلو توفرت قيادة صالحة أي وطنية لحققت هذه الأقطار العربية نهضتها ومناعتها. وعليه ولتأبيد حالة الضعف والتخلف بهذه المنطقة علينا بثلاث: أولها يجب فصل المشرق العربي على مغربه بزرع جسم غريب نؤمن وجوده بالحماية والدعم. ثانيها الحرص على الولاء الدائم والتام لحكام هذه المنطقة إلى الغرب الاستعماري تخطيطا وتنفيذا. ثالثها جعل هذه المنطقة أي منطقة الوطن العربي في حالة لا توازن دائمة وتعطيل نهضتها. على فكرة لم يكن الطرف العثماني التركي المحتل آنذاك بعيدا عن هذه المجريات، كان حاضرا. وقد أتى بعدها وعد بلفور وهو وزير خارجية بريطانيا الذي سلم ما لا يملك لمن لا حق له. أيضا أذكر بما قال جاكوب روتشيلد أحد مؤسسي الحركة الصهيونية متحدثا عن الحكام العرب، يقول:
سنجعلهم يسرقون أموال شعوبهم ليودعوها في بنوكنا، ثم نعيد إقراض شعوبهم من أموالهم، ولا يقتضي الأمر سوى وزير مالية من جنودنا. من هنا رفاقي تبدأ العبرة والعبارة. أن الكيان الصهيوني الذي تم زرعه في أرض فلسطين، وهي جغرافيا تتوسط الوطن العربي بين مشرقه ومغربه، هو نفسه الكيان الذي انتدبه الأوروبيون، وأقصد بريطانيا أساسا، ليكون رأس حربة الإمبريالية الغربية، ويحظى هذا الكيان اللقيط بالدعم الكامل سياسيا، اقتصاديا، عسكريا، إعلاميا، مقابل أداء مهامه لصالح الإمبريالية كما ذكرنا آنفا. أن الحرب الإمبريالية الصهيونية التي تشن الآن بالوكالة هي تواصل واستمرار للحروب الإمبريالية الغربية في منطقتنا العربية، من الحرب على العراق مرورا باليمن والسودان وليبيا، ثم مرة أخرى على غزة، فلسطين ولبنان، وصولا إلى سوريا. ومن لا يخضع للتطبيع والإذلال يحرق بالحديد والنار، تطبيقا لمخرجات مؤتمر رئيس وزراء بريطانيا المذكور سنة 1907. فالمخططات الصهيونية الوكيلة للإمبريالية الغربية تهدف لإنهاء الوجود الفلسطيني، وهي أيضا حرب أتت في سياق تفاقم أزمة الرأسمالية العالمية وتصاعد وتيرة الصراع في القوى بين القوى الإمبريالية لبسط هيمنتها الاستعمارية الكاملة على المنطقة وسيطرتها على مصادر الطاقة والثروات والممرات التجارية، ولضرب النفوذ الصيني الروسي الإيراني في المنطقة. تواصلا مع المعارك الوطنية السابقة التي خاضتها المقاومة الفلسطينية، اندلعت معركة طوفان الأقصى كحلقة نوعية متقدمة وكتعبيرة على ارتقاء المقاومة. لن نخوض في ثناياها لأنها تقريبا تابعناها ومعلومة، واسمحوا لي بقراءة افتتاحية صحيفة هارتز الإسرائيلية التي تقول: أثناء الحرب على غزة وإطلاق صواريخ المقاومة علينا، خسارتنا كل 3 أيام تتعدى 912 مليون دولار من طلعات الطائرات وثمن الصواريخ الباتريوت وتزويد الآليات بالوقود، دون احتساب طبعا تعطل الحركة التجارية وهبوط البورصة وتوقف معظم المؤسسات وأعمال البناء وشلل شبه تام في جميع مجالات الزراعة والصناعة والتجارة وموت الدواجن وتعطل المطارات والقطارات وكلفة إيعاش الهاربين في الملاجئ، علاوة على تدمير البيوت والمحلات والمصانع والسيارات بفعل المقاومة. أننا نتعرض لحرب نحن من بدأها، يواصل يقول صاحب افتتاحية هارتز، أننا نتعرض لحرب نحن من بدأها وأوقد نارها، ولكننا لسنا من يديرها، وبالتأكيد لسنا من ينهيها. هذا نذير شؤم على الدولة التي تأكد سياسيوها أن حساباتهم كانت كلها مغلوطة. أما الفلسطينيون، يواصل، فإنهم فعلا أصحاب الأرض، ومن غير أصحاب الأرض يدافع عنها بنفسه وماله وأولاده بهذه الشراسة وهذا الكبرياء والتحدي. يقول صاحب الافتتاحية: وأنا كيهودي أتحدى أن تأتي دولة إسرائيل كلها بهذا الانتماء وهذا التمسك والتجذر بالأرض، ولو أن شعبنا متمسك بأرض فلسطين فعلي لماذا نراه ونرى ما رأينا من هجرة اليهود بهذه الأعداد الهائلة في المطارات، وهم يسرعون للهجرة منذ أول بدء الحرب. والغريب بعد أن غزونا أفكارهم، أي الصهاينة للفلسطينيين العرب، والغريب بعد أن غزونا أفكارهم وأغرقناهم بالمخدرات وكل أنواع الفساد، يهب الواحد منهم
دفاعا عن أرضه بكل إيمان، رغم أنهم يعلمون ما ينتظرهم من اعتقال وتعذيب وتقتيل. ينهي فيقول: المفارقة أن جيوش الدول بكامل عتادها لم تجرؤ على ما فعلته المقاومة الفلسطينية في أيام معدودات، بعد أن سقط القناع على الجند الإسرائيلي الذي لا يقهر، فأصبح يقتل ويختطف. وطالما أن تل أبيب ذاقت صواريخ المقاومة، فمن الأفضل أن نتخلى عن حلمنا الزائف بإسرائيل الكبرى. وأعتقد بأنه ولو بعد 1000 عام هنا لا يؤكد أننا لا نستطيع أن نستمر حتى 10 أعوام قادمة، فلا بد أن يأتي يوم ندفع فيه الفاتورة كاملة. نعود لوضعنا. هذه تكفي كشهادة من الصهاينة في صحيفة رسمية لهم، حتى لا نطيل الحديث في بطولات مقاومتنا الباسلة. جسد طوفان الأقصى معالم الوحدة الأممية المناضلة، وأحدث حالة فرز غير مسبوقة في وضوحها بين معسكر أحرار العالم على اختلاف أجناسهم وانتماءاتهم الجغرافية، وبين معسكر أعداء الإنسانية من قوى إمبريالية وعملائها. كما نعتبر الرجة التي أحدثتها هذه المعركة قد عطلت المخطط الصهيوني وأعادت قضية التحرر الوطني الفلسطيني إلى طاولة الاهتمام العالمي وكسب الأنصار، وهو ما يعد مكسبا وطنيا نضاليا نراكم عليه في ظل مرحلة معقدة تم تصريف بعض مخرجاتها بالمخطط الأمريكي الصهيوني التركي لتنطلق الهجمة الاستعمارية على سوريا الشقيقة عبر ميليشيات إرهابية مرتزقة مدعومة. أيضا دعمها كان أيضا من الرجعيات العربية. ودخلت سوريا مرحلة جديدة عنوانها الاحتلال التركي الصهيوني بالوكالة لصالح الاستعمار الغربي، وبذلك انزلقت سوريا تحت حكم ظلامي استبدادي لا وطني ولا شعبي. وقد بدا منذ الأيام الأولى خادما هذا الذليل الجولاني، قد بدا منذ الأيام الأولى خادما ذليلا لأسياده، حيث صرح أن لا نية له في مواجهة العدو الصهيوني، وفتح له المجال للتوسع عسكريا جنوب غرب سوريا. أما اقتصاديا فقد قام بالتفويت في العديد من المنشآت العمومية الوازنة، كما قام بحل مجلس الشعب وأحزاب الجبهة الوطنية والتقدمية وأنهاء العمل بالدستور، مركزا حكما استبداديا ذي طابع ديني. ومن جانب آخر يشهد الشمال السوري تصاعد وتيرة الصراع بين الجيش التركي وقوى سوريا الديمقراطية، وبذلك يسير الوضع السوري نحو التأزم على جميع الأصعدة. وهنا نؤكد على وحدة الشقيقة سوريا وحماية تنوعها العرقي والطائفي عنصر ثرى وقوة، كما نلح على الحفاظ على تجربة التسيير الذاتي في رجوة التي قدمت آلاف الشهداء والأسرى المضطهدين ضحايا البطش الداعشي والاحتلال التركي. إن مهام المرحلة في سوريا كما في فلسطين هي مهام وطنية في عمقها، وتقتضي وحدة الصف المقاوم على أساس برنامج وطني لتحرير بلاد الشام من الاحتلال التركي الصهيوني الإمبريالي وبرعاية أمريكية. ينتهج العدو الصهيوني في مرحلة وقف إطلاق النار توجها يعتمد على تحقيق أهداف عجز عن تحقيقها أثناء الحرب، بارتكاب مئات الغارات وتدمير المنازل. ومن بين أخطر المستجدات إعلان خطة المعتوه ترامب تهجير الفلسطينيين والاحتلال الأمريكي لقطاع غزة. وتضغط دوائر الحكم الأمريكية على مصر والسعودية والأردن أن الحرب على فلسطين وبلاد الشام لم تنتهي، فالمشهد الراهن يبين إعادة الترتيبات
نحو استئنافها، وتولي الإمبريالية الأمريكية مهام التخطيط والترتيب بعد فشل مناولة العدو الصهيوني. رفيق النوري، إذا ممكن الالتزام بالوقت. أنهيت دقيقة. أن استئناف الحرب قد يدفع إلى تعميمها إقليميا، وذلك ارتباطا بالوضع السوري واستهداف إيران. لذلك تقتضي المهمة الوطنية استعداد المقاومة ووحدتها والنضال الشعبي داخل منطقة الشرق الأوسط وخارجها، من خلال تفعيل التضامن الأممي وانخراط أحرار العالم وحرائره إعلاميا وسياسيا وعسكريا حسب الإمكانيات المتاحة. أن الإمبريالية ورأس حربتها الصهيونية خطر على العالم بأسره، فهي الحرب والاستغلال والإبادة هي العداء للإنسانية جمعاء. عاشت نضالات الشعوب والأمم المناضلة من أجل التحرر والسلم والحق في تقرير المصير، الدمار والفناء للإمبريالية وأدواتها، لا للتهجير والإبادة، معا من أجل التحرر والانعتاق. معذرة رفاقي إن أطلت، وشكرا. مشكور رفيق نوري. الكلمة الآن للرفيق عابد الزريعي، ممثل الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين بتونس. رفيق عابد. شكرا جزيلا وتحياتي لكم جميعا، والتزاما بالوقت واستفادة منه سأدخل في صلب المداخلة. مداخلتي بعنوان سمات اللحظة العربية الراهنة بين التحديات المصيرية والمتطلبات النضالية. هذه المداخلة فيها 4 محاور أساسية. المحور الأول يحدد الأحداث الراهنة المؤثرة، والمحور الثاني يتحدث عن التحديات الإقليمية الداخلية، والمحور الثالث يتحدث عن التحديات الخارجية، والمحور الرابع يتحدث حول المتطلبات النضالية. بالنسبة للمحور الأول، الأحداث المؤثرة في لحظتنا الراهنة، تقديري أن هناك 3 أحداث أساسية. أولها معركة طوفان الأقصى وانتصار المقاومة في هذه المعركة، وهو انتصار كان متوقعا منذ اللحظة الأولى بالرغم من الإدراك لحجم التضحيات التي ستدفع ثمنا لهذا الانتصار. الحدث الثاني هو سقوط النظام والدولة في سوريا في هذا التوقيت بالذات، وهذا الحدث لم يكن متوقعا على الأقل ضمن هذه اللحظة التي نتحدث فيها. الحدث الثالث هو فوز ترامب بالرئاسة الأمريكية، وهو كان حدثا متوقعا على ضوء ما يجري في الولايات المتحدة الأمريكية طوال السنوات الماضية. هذه الأحداث الثلاثة في تفاعلها وتقاطعها تنقلنا إلى المحور الثاني، وهو التحدي الإقليمي الداخلي. على هذا المستوى أن تفاعل هذه الأحداث الثلاثة قد ترتب عليه في نهاية المطاف ترسيم انتقال مركز القرار العربي إلى منطقة شبه الجزيرة العربية. قبل ذلك كان القرار العربي يتناقل ما بين 3 عواصم: دمشق، بغداد، القاهرة، إلى أن وصل به الآن إلى أن يصبح هذا المركز داخل الجزيرة العربية. وبالمناسبة يوم 3 فبراير وكالة رويترز نقلت خبرا مفاده أن القمة التي ستعقد بين بوتين وترامب ستعقد إما في الإمارات وإما في الرياض. وبغض النظر أن تم ذلك أو لم يتم، الخبر في حد ذاته
هو إشارة رمزية لهذا الانتقال وترسيم هذا الانتقال الذي نتحدث عنه. التحدي ينبع من سمات فضاء هذا التمركز التي تتحدد في مجموعة من النقاط الآتية. أولا هو ترسيم انتقال سياسي واقتصادي وثقافي. ثانيا أن أغلب الأنظمة الموجودة في الإطار الجغرافي لتلك المنطقة هي أنظمة رجعية مرتبطة تبعية وذات أيديولوجيا ترتبط بالتطبيع ولا تمتلك أي رؤية توحيدية للمنطقة. المسألة الثالثة أن هذه الأنظمة تعيش مجموعة من التناقضات البينية فيما بينها، الأمر الذي يسمح للمركز الإمبريالي بأن يستخدمها ضد بعضها لدفعها للقيام بدور تخريبي على مستوى المنطقة العربية. النقطة الأخرى في هذا المركز علينا أن نقر أن هناك مجموعة من القوى الفاعلة المناضلة في الكويت، في عمان، وقبل ذلك حتى في قطر، إذا كنا نتذكر تجربة شباب قطري ضد التطبيع. علينا أيضا أن نضع في الاعتبار وجود اليمن المقاوم ضمن هذا الفضاء، وبالتالي ستجد هذه الأنظمة وجزء من عملها هو محاولة تصفية كل بؤر المقاومة والرفض في تلك المنطقة. هذا على المستوى الإقليمي الداخلي. على المستوى الخارجي ما الذي يحدث؟ عملية انتقال أو ترسيم انتقال القرار العربي إلى تلك المنطقة يتوافق تماما مع الأطروحات الإمبريالية الصهيونية في بعدها النظري والعملي، الذي يقول بأن الجزيرة العربية هي منطقة العرب، بما يعني ذلك من رسم المشاريع التفتيتية لكامل المنطقة من محيطها إلى خليجها. ضمن هذا التصور تتحدث هذه القوى الإمبريالية عن منطقة سوريا والعراق، تتحدث عن منطقة السودان ومصر، وتتحدث عن منطقة المغرب العربي التي يمسك بملفها الآن مركز ديان للدراسات الاستراتيجية، وتشتغل في الملف بالمناسبة باحثة صهيونية معروفة اسمها عنايات ليفي. هذا جانب. الجانب الآخر أيضا أن القوى الإمبريالية ستحاول أن تستفيد من تمركز القرار في تلك المنطقة باتجاهين. الاتجاه الأول هو الإمعان في الانقضاض على سوريا للدفع باتجاه التفتيت الداخلي، وأيضا الدفع باتجاه عملية الاحتلالات سواء من قبل العدو الصهيوني من ناحية، ومن ناحية أخرى أيضا محاولة تحريك بعض المشاريع التي طرحت كعناوين مثل يعني مشروع ما يسمى بحلف الأقليات، مشروع ممر ديفيد إلى آخره من هذه القضايا. هذا هو التحدي الخارجي. إذن هناك تحدي داخلي يتمثل في قوى رجعية تبعية مطبعة منخرطة في المشروع الأمريكي كأدوات، وأيضا تحدي خارجي يتمثل في مشروع إمبريالي صهيوني يريد أن يندفع باتجاه تفتيت هذه المنطقة. وبالمناسبة ضمن هذا السياق ومنذ تقريبا شهرين هناك تصريح للرئيس التركي أردوغان يقول أن المنطقة يعني مقبلة على سايكس بيكو جديد. ماذا يعني سايكس بيكو جديد؟ سايكس بيكو القديم في مفاعيله أدى إلى منع
تكون أو تشكل دولة الأمة العربية الواحدة بعد انهيار الدولة العثمانية، مثل ما حصل في بعض القوميات الأخرى في أوروبا الشرقية، وسمح بتشكل الدولة القطرية العربية من ناحية، وتشكل الدولة اليهودية من ناحية أخرى، وما بينهما تم شطب الدولة الفلسطينية. سايكس بيكو الجديد الذي يتحدثون عنه الآن يريد أن يفكك الدولة القطرية العربية لمصلحة هيمنة الدولة اليهودية. إذن الحلقة المركزية في عملية التحدي في المرحلة القادمة هي آلية التفكيك والتطبيع. وعلى هذه الأرضية تتحدد التحديات التي تواجهنا، وتتحدد أيضا التحديات التي تواجه كل القوى الوطنية والقومية والتقدمية الفاعلة في المنطقة. التحدي الأساسي الذي ستجد كل قوة من هذه القوى وتقف أمامه وهو حماية الدولة الوطنية. السؤال الذي يطرح: هل من الممكن حماية الدولة الوطنية القطرية في هذه المرحلة بمعزل عن حماية المنطقة بمجرها من التفتيت والتقطيع؟ في تقديري أن الإغراق في الدفاع عن المسألة الوطنية بشكل معزول سيترتب عليه الانخراط بدون وعي، وإنما من خلال المسار العملي في مشروع التفتيت. إذن كيف نوفق في هذه اللحظة التاريخية ما بين مسألتين، ما بين الوطني والقومي؟ هنا تبرز المسألة الفلسطينية كونها العنوان الأساسي الذي يمثل الصدام مع المشروع الصهيوني، مع المشروع الأمريكي، كمسألة قومية وطنية. لذلك يصبح أمام هذه القوى أن تمسك بحلقتين: الحلقة الوطنية من ناحية، والحلقة القومية المتمثلة في ملف الصراع العربي الصهيوني بوصفه ملفا توحيديا في هذه اللحظة التي نعيش. هذه مسألة أولى. المسألة الثانية، وفي هذا السياق أن تنتبه إلى أهمية استمرارية القوى الوطنية في منطقة الخليج العربي، لأنها ستكون مستهدفة ضمن إطار منطقة التمركز، لأن القوى الأساسية في تلك المنطقة ستعمل بديناميكية متسارعة من أجل تنظيف الجغرافيا التي من حولها. المسألة الثالثة وتتعلق بسوريا في هذا الجانب، وهي يعني كما أشار الرفيق النوري، يعني كل التمنيات التي طرحها من أجل سوريا. أريد أن أؤكد على مسألتين عنوانين: العنوان الأول المسألة الديمقراطية، العنوان الثاني المسألة الوطنية ووجود مقاومة وطنية سورية ضد احتلالين حقيقة، احتلال صهيوني من ناحية واحتلال تركي من ناحية ثانية. هذا على مستوى الطرح السياسي في خطوطه العامة، ولكن يبقى بعد ذلك كيف نبلور الأداة الوطنية القومية التي تستطيع أن تقوم بهذه المهام. على المستوى الوطني، الحلقة الأولى تستدعي بالضرورة الوحدة الوطنية ما بين كل القوى الفاعلة، لأننا لا نستطيع أن نواجه مشروعا تفكيكيا يريد أن يفكك ونحن غير متحدين. هذه مسألة أولى. وللربط ما بين هذه المسألة والمسألة الفلسطينية، مسألة الصراع مع الكيان الصهيوني، من الضروري أن تكون هناك مهمة داخل كل قوة من هذه القوى عنوانها كادر حزبي يمسك
بملف الصراع العربي الصهيوني. هؤلاء الكوادر على مستوى كل القوى، على المستوى الوطني والمستوى القومي، من الممكن أن يشكلوا خلية تفكير وتأطير وقادرة على ضبط العلاقة ما بين كل القوى المختلفة. المسألة الأخرى على المستوى القومي، الانتقال من الوطني، بناء الوحدة على المستوى الوطني، بناء علاقة ما بين كل القوى القومية ببعد أممي بطبيعة الحال، بعمق اجتماعي، يشكل أداة مواجهة في هذه المرحلة التي تواجهنا. هذه المرحلة ندرك كل الصعوبات الموجودة فيها، ولكننا ندرك أيضا أن تبلور أدوات الفعل وأدوات المواجهة قادرة على صد هذه الهجمة، بل وتحويل التحدي إلى فرصة تليق بكل القوى الوطنية، بكل القوى القومية، بكل القوى التقدمية، تليق بهذه الأمة. وشكرا، وآسف إذا كنت قد أطلت. مشكور رفيق عابد. الآن الكلمة للرفيق محمد رساس عن الحزب الشيوعي السوري المكتب السياسي. افتح الكلمة. يعطيكم العافية. أنا محمد سيد رصاص، سكرتير الحزب الشيوعي السوري المكتب السياسي، ونحن 3 رفاق حاضرين: الرفيق تيم الكردي من قيادة الحزب، والرفيق مصطفى سعد من قيادة الحزب أيضا. أنا بريد أكد بعد التحية لكم جميعا رفاقنا الأعزاء على مسألة كتير رئيسية، أنه الآن قد أصبح هناك بشكل أو بآخر انتصارا لمشروع قديم بدأ بالخمسينات مع حلف بغداد ولكنه لم ينجح، ويبدو الآن أنه قد أنجز أو أنجزت مقدماته، وهو مشروع ناتو شرق أوسطي يكون مربوطا بحلف الأطلس في منطقة الشرق الأوسط. كان الهدف من هذا المشروع بالخمسينات هو مواجهة الاتحاد السوفيتي. الآن الهدف من هذا المشروع هو السيطرة على منطقة رئيسية في العالم، هي منطقة الشرق الأوسط، أولا لمواجهة الصين التي هي يبدو التناقض الرئيسي الأمريكي معها في هذه المرحلة، ومواجهة بعض القوى التي كانت في حلف معها مثل روسيا وإيران. بالسنتين الأخيرتين أو بعد 7 أكتوبر استغلت عملية 7 أكتوبر من أجل ضرب محور يبدو كان معيقا لهذه العملية لإنشاء الناتو الشرق أوسطي، وهذا المحور هو المحور إيران، أو ما يسمى بمحور المقاومة والممانعة. ونحن نعتقد بأنه يعني سقوط النظام السوري كان نتيجة لعملية 7 أكتوبر، إضافة لضعف حليف آخر أو حامي للنظام السوري السابق وهو روسيا. وطبعا استغل تعفن هذا النظام الدكتاتوري الذي أذاق الشعب السوري الويلات، وكان يمكن أن يسقط هذا النظام بال15، ولكن التوافقات الإيرانية مع الاتفاق النووي الإيراني وأيضا الاتفاقات الأمريكية الروسية حول الدخول الروسي إلى سوريا قد حمت هذا النظام من السقوط. ولكن يبدو أن هذين الشرطين في 24 لم يعودا قائمة مع ضعف روسيا وإيران. الآن هذا المشروع قد أصبح قائما، وبعتقد يعني منذ سنتين الملك الأردني حكى عنه، مؤخرا رئيس الكيان الصهيوني حكى عنه، وأيضا في خطاب نتنياهو بالجمعية العامة للأمم المتحدة
تم الإشارة له. نحن الآن نعتبر أن الحدث السوري الأخير الذي جرى هو في إطار يعني تغيير خارجي استغلت فيه الأوضاع الداخلية. هذا التغيير الخارجي ناتج عن صراع عالمي وصراع أيضا بين الولايات المتحدة وإيران. لا نظن بأن المشروع الآن هو مشروع سايكس بيكو جديد، لأن هذا الناتو الشرق أوسطي يتطلب الحفاظ على الحدود القائمة، وأيضا بطريقة أو بأخرى ربما يتطلب استقرارا سياسيا من أجل تنفيذ مشاريع اقتصادية كبيرة مثل مشروع ربط الشرق الأوسط بأوروبا عبر أنابيب طاقة أو سكك حديد أو ما شابه. وكان قبل سنتين يتحدث عنها عبر الكوريدور الهندي، وربما الآن هذا الكوريدور الهندي لا داعي لأن يمر تحت البحر، وإنما يمر عبر سوريا من أجل الوصول إلى أوروبا، وربطه بالأنابيب الجاية من منطقة القفقاز سواء بالغاز أو النفط، للاستغناء عن النفط والغاز الروسي، وأيضا من أجل بطريقة أو بأخرى إيجاد ما تحدثت عنه مارغريت تاتشر بالتسعين، هو مد حلف الناتو إلى نطاق أبعد من أوروبا. نحن نرى التغيير السوري في هذا الإطار، وطبعا بالتأكيد يعني شيء تحدث عنه دافيد بن غوريون بالخمسينات، أنه أمن إسرائيل يتم من خلال ضرب البؤر الثلاث الكبرى عند العرب: القاهرة، بغداد، دمشق. وبالتأكيد الآن الرفيق الجبهة الشعبية الذي تحدث عن تحول المركز العربي القيادي إلى الجزيرة هو في هذا الإطار، وحتى هذا لا يشمل فقط السياسي وإنما يشمل حتى الثقافي والفن. من هالمنطلق نحن نعرف ماذا جرى، ولكن يجب أن نراجع أيضا بعض الحسابات. موضوع إيران وموضوع جبهة المقاومة والممانعة بصراحة كانت يعني حصيلتها سلبية على الشعوب العربية، وحصيلتها سلبية أيضا على موضوع النضال الفلسطيني. والآن أعتقد أن الفلسطينيون بعد 7 أكتوبر قد خسروا، وأصبح وضعهم أضعف بكثير قبل 16 شهر. هاي نقطة. النقطة الثانية، نحن نعتقد بأنه يعني وضع هذا المحور العالمي الذي يتكلم عنه، محور طهران، بكين، موسكو، ليس يعني موازيا للمحور الذي كان في زمن الاتحاد السوفيتي. وبوتين ليس استمرارا لبرجنيف، ولا شي جي بينغ هو استمرار لماو تسي تونغ، ولا حتى لدينغ سياوبين. نحن يجب أن نفكر بأنفسنا كعرب، ويجب أن نفكر بموضوع نسج تحالفات داخلية بينية بيننا من أجل موضوع التناقض الرئيسي. موضوع التناقض الرئيسي ما هو؟ نحن نرى أن التناقض الرئيسي الآن هو موضوع الكفاح ضد السيطرة الإمبريالية على المنطقة، وأيضا أزرع هذه السيطرة الإمبريالية الموجودة، وأولا الكيان الصهيوني، وأيضا أنظمة متحالفة ضمن النظام الناتو وهو النظام التركي، وأيضا ضد الأنظمة العربية التي يريد هذا الناتو الشرق أوسطي إقامتها.
بالتأكيد هذا يتطلب التركيز على نقطة الحفاظ على الوحدة الوطنية، وأيضا يتطلب الكفاح من أجل إنشاء ديمقراطية ومنع الدكتاتورية، خاصة بسوريا. النقطة الثانية يتطلب التنسيق بين القوى العربية اليسارية بمختلف اتجاهاتها وليس فقط الشيوعية. وطبعا الكفاح ضد الاحتلالات، وخاصة ببلد مثل سوريا. هناك عندنا احتلالات عديدة الآن، الاحتلال التركي، الاحتلال الأمريكي، وحتى الاحتلال الروسي، من خلال وجوده إضافة للاحتلال الإسرائيلي. فنحن نريد تحرير بلدنا من كل الجيوش الأجنبية، حتى ضد وجود أي قواعد أجنبية في بلدنا. رفيق محمد، وطبعا حاول الوقت نحن ندرك أيضا نحن ندرك أيضا أنه موضوع فلسطين هو موضوع سوري وليس موضوع عربي فقط، وإنما موضوع سوري. والمسألة الفلسطينية حددت كثيرا من التطورات الداخلية في سوريا منذ 48. نحن بنريد نقطة كثير مهمة، أنه تنشأ تنسيقية للأحزاب اليسارية والشيوعية في الوطن العربي، وأيضا أنه ننسق في موضوع رؤية مشتركة وبرنامج عمل مشترك في هذه المرحلة. ويعطيكم العافية. شكرا. مشكور رفيق محمد رساس. الآن الكلمة للرفيق وطبان حسن عن الحزب الشيوعي العراقي، القيادة المركزية. أو نمر إلى الرفيق مهند دليقان عن حزب الإرادة الشعبية سوريا. طيب، مساء الخير للرفاق جميعا. قبل أن تبدأ رفيق دليقان، أريد أن أقول أن هناك ترجمة الآن. حللنا المشكل التقني، والمشاركون يستطيعون أن يستمعوا باللغة الإنجليزية لمداخلاتنا. طيب، شكرا لجميع الرفاق، وشكرا لآيكور على تنسيق هذه الندوة التي أعتقد أنها تأتي في لحظة شديدة الأهمية وشديدة الحساسية. عموم المداخلات التي قدمت أتفق مع جزء كبير مما طرح، ولكن إذا أردت أن أوصف توصيفا عاما، يمكن أن نوصف بأن هنالك اتجاهين في التوصيفات. اتجاه يقول بأن ما نعيشه هو انتصارات جزئية وهزيمة شاملة إجمالية، أو اتجاه آخر يقول أن ما نعيشه هو هزائم جزئية وهزيمة شاملة. أريد أن أقدم أعتقد وجهة نظر ربما مفارقة قليلا، مختلفة قليلا، وهذه فائدة هذا النوع من الندوات. أعتقد أن ما نعيشه هو على المستوى الجزئي يتراوح بين الانتصارات والهزائم، ولكن على المستوى الإجمالي هو انتصار وهو تقدم. لأن إذا بدأنا بالتحليل من المؤشرات الاقتصادية والسياسية بالمعنى الدولي، وقرأنا المؤشرات الخاصة بالولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا والغرب الإمبريالي على العموم، المؤشرات الاقتصادية والسياسية، لرأينا أن الاتجاه العام هو التراجع، بما في ذلك حتى الحديث عن الناتو وتمدده أو عن ناتو عربي أعتقد أنه لا ينسجم مع الوقائع الاقتصادية على المستوى الكلي. ما نشهده فعليا هو بداية تفكك الناتو، الذي ربما ضمن المدى المنظور سيتلاشى كحلف بالمعنى الإجمالي. حين يتراجع أي قطب، سواء كان إمبرياليا أو اشتراكيا أو حتى على مستوى قوة سياسية صغيرة في أي بلد من البلدان، أحد المؤشرات الأساسية على تراجعه هي الانقسام الداخلي.
وإذا كنا نشخص بالمعنى الاقتصادي أن الأمريكان في حالة تراجع، فبالتالي ينبغي أن نبحث عن طبيعة الانقسامات الجارية ضمنه. على الأقل هنالك تيارين أساسيين اليوم ضمن الولايات المتحدة الأمريكية. هنالك تيار فعلا يسعى باتجاه تمديد حلف الناتو، ويسعى باتجاه شرق أوسط جديد وإلى ما هنالك، بمعنى أنه ما زال مصرا على الاستيلاء على العالم القديم بأكمله والاستيلاء على طرق التجارة فيه. هذا التيار يمكن أن نسميه مجازا تيار الدولة العميقة. ولكن هنالك تيار آخر باتت لديه قناعة، خاصة بعد أوكرانيا وبعد 7 أكتوبر وبعد ما حدث مع المقاومة اللبنانية ضد العدو الإسرائيلي، أصبحت لديه قناعة بأن الحل هو بالانكفاء نحو الأمريكيتين، وهذا ربما يمثله ترامب بالطرح باتجاه كندا وباتجاه جرينلاند وبنما والمكسيك وإلى ما هنالك. إذا هذا الاحتمال على الأقل بالمعنى النظري ينبغي النظر فيه والتفكير فيه بشكل جدي. على هذا الأساس إذا ذهبت للشرق الأوسط لأقيم هل العدو بالمعنى الشامل الإمبريالي هو في حالة تقدم أم في حالة تراجع بالمعنى الإجمالي العام، بالمعنى الجزئي هو هزم في غزة وهو هزم في لبنان، لأن هزيمة العدو لا أو انتصاره لا يقاس بعدد الضحايا وبكم الخسائر. هذه التجارب علمتنا إياها فيتنام والجزائر وكل أمثلة المقاومة عبر العالم. النجاح أو الهزيمة يقاس بمدى تحقيق الأهداف الموضوعة. حتى في سوريا، وهذا هنا ربما المفارقة الأكبر بطريقة الطرح. الآن سأنتقل إلى الحديث عن سوريا ب3 نقاط رئيسية. حتى في سوريا رأينا أن الصهيوني والأمريكي لم ينتصر كما يجري تصوير الأمور بالمعنى الإعلامي. فعليا المخطط الأساسي للشرق الأوسط بنسخته الثانية هو مخطط تقسيم، هو مخطط تفتيت كما تفضلتم، كما تفضل الإخوة والرفاق المتداخلين. ولكن ما جرى على الأرض سواء في سوريا أو في لبنان أو في فلسطين لا يدفع بهذا الاتجاه. ندخل بالتفاصيل بما يخص سوريا. سأتحدث ب3 محاور بشكل موجز حول ما جرى في سوريا. النقطة الأولى هي في تفسير ما جرى. أن تسقط السلطة في سوريا خلال 11 يوما فعلا كما قال أحد المتداخلين هو أمر مفاجئ، ولكنه رغم ذلك كان متوقعا. صحيح أنه من حيث الشكل الذي جرى فيه لم يكن متوقعا، ولكن من حيث النتيجة كان متوقعا لكل متابع حصيف للشأن السوري. بين التفسيرات الأساسية لما جرى أن النظام في سوريا، السلطة في سوريا تعنتت في أمرين أساسيين كانا قد طرحا عليها من 3 أستانة، يعني من روسيا وتركيا وإيران. وربما بالتفاصيل ينبغي أن نعرف أن أول من طرح فكرة التسوية السورية التركية هم الإيرانيون أنفسهم من خلال الوزير المرحوم عبد اللهيان في 3 تموز 2022 على ما أذكر. والمسألة الثانية التي تعنت بشار الأسد في المضي بها هي مسألة الحل السياسي. وعلى ما كان يعول بشار الأسد خلال تعنته في هاتين المسألتين، كان يعول على اتصالات من تحت الطاولة ومن فوق الطاولة مع الغرب عبر الإمارات وغير الإمارات، وتعرفون إلى أين تصل الاتصالات عبر الإمارات. بمعنى أنه نفذ سياسته التاريخية التي نسميها مجازا بأنه كان يشغل الفلاشر تبع السيارة على اليسار ولكن يمضي إلى اليمين، كما فعل مرات متعددة ضمن التاريخ السوري الحديث. ما جرى فعليا خلال 11 يوما هو لم تجري معركة بالمعنى الفعلي، كان هنالك توافق وتحضير. وهذا التوافق ليس كما يصور برأينا أمريكي صهيوني تركي، وإنما من حيث الأساس هو تركي روسي، وتم من خلاله انتزاع زمام المبادرة من يد الإسرائيلي. لأننا كنا نتوقع منذ ما قبل إيقاف إطلاق النار في لبنان بأسابيع قليلة، كنا نتوقع أن التالي هو سوريا، وقلنا ذلك وكتبناه في جريدتنا.
والمطلوب كان في سوريا فعليا هو الذهاب بها باتجاه حمام دم على أساس الفوالق القومية والطائفية، وهذا ما لم يجري على الأرض السورية، بمعنى أن زمام المبادرة قد انتزع من يد الإسرائيلي والأمريكي وأخذت الأمور باتجاه آخر. اليوم رغم وجود انتهاكات ورغم وجود مشاكل في سوريا، إلا أننا لم نمضي باتجاه حرب أهلية طاحنة، ولم تتصرف فعليا حتى السلطة الجديدة بكل مساوئها لم تتصرف باتجاه دفع البلاد نحو التقسيم. في توصيف الوضع الراهن، انطلاقا من هذه النقطة، الوضع الحالي للسلطة القائمة الجديدة في سوريا هو وضع شديد الإرباك وشديد القلق وشديد الهشاشة. لا ينبغي أن ننظر إلى المرحلة الراهنة في سوريا على أنها مرحلة طويلة الأمد وستبقى كما هي الأمور عليه في هذه اللحظة. على الأقل هنالك 4 مستويات من التحديات أمام هذه السلطة. هنالك التحديات الخارجية بمعنى محاولة نيل الاعتراف، وضمنا تحدي العقوبات الذي ما يزال قائما. هنالك تحدي داخلي على مستويين، اقتصادي وسياسي في العلاقة مع الشعب السوري وحتى ثقافي، لأن عموم الشعب السوري بما فيه كل طوائفه وأديانه لا تتوائم ولا تتوافق مع العقلية السلفية الجهادية. المنطق في سوريا منطق مختلف كليا. المستوى الثالث بالتحديات هو المشاكل بين الفصائل نفسها التي اليوم هي في موقع السلطة، لأنها ليست على قلب رجل واحد، وهي أمورها مشتتة فعليا رغم الوحدة الشكلية الظاهرة حتى الآن. التحدي الرابع هو التناقضات والتيارات المختلفة حتى ضمن النواة الأساسية. إذا تحدثنا عن هيئة تحرير الشام التي حلت بالمعنى الرسمي ولكن ما تزال النواة الأساسية موجودة، هناك تناقضات ضمنها باتجاهات مختلفة بطريقة إدارة الأمور وتسييرها. كل هذه التناقضات والتحديات وحالة الهشاشة تفتح مجالا واسعا نراه رؤية العين للعمل السياسي في الواقع السوري. نحن اليوم نوزع جريدتنا في الشارع في محافظات عديدة في سوريا، ونقيم الندوات ونقيم المحاضرات والفعاليات المختلفة والاحتجاجات العمالية المختلفة، وهذا ليس حكرا علينا. كل القوى السياسية الجادة فعليا انتقلت إلى شكل واضح من النشاط العلني واسع النطاق، والشعب السوري لديه ترياق ضد الحرب الأهلية، هو ترياق هذه 14 عاما من الدم، لذلك هو مستعد لعمل سياسي واسع. نعتقد أن الأمور في سوريا لن تبقى بصورتها الراهنة فترة طويلة، هي ذاهبة باتجاه شكل من أشكال الاستقرار بعد مجموعة من التقلبات قد تجري خلال الأشهر والسنوات القليلة القادمة. بين أهم المهمات والتحديات التي تقف أمامنا كوطنيين سوريين بالمعنى العام وليس فقط كشيوعيين أو كيساريين أو كقوميين، لدينا بالدرجة الأولى استكمال توحيد سوريا. واستكمال توحيد سوريا يتطلب بالضرورة الوصول إلى تفاهم مع شمال شرق، وتفاهم وتوافق وليس من خلال الحرب، وهذا أمر نعتقد أن احتماله بات جديا ضمن إحداثيين أساسيين. الإحداث الأول هو ما يجري في تركيا في قضية عبد الله أوغلان والذهاب باتجاه اتفاقية سلام مع السلطة التركية، وهذا الأمر أصبح شبه منجز، تبقى ربما الإعلان عنه، وهذا سينعكس إيجابا على كل المنطقة وضمنا على سوريا. المسألة الثانية هي المؤشرات الواضحة بأن الأمريكي يمكن أن ينسحب من سوريا ضمن آجال غير بعيدة. هذين المؤشرين معا يسمحان بالتنبؤ بأن هنالك إمكانية فعلية لحل قضية الشمال الشرقي بمعنى استكمال توحيدها مع البلاد على أساس جديد، على أساس توافقي دون وسائل عسكرية. المسألة الثانية التي نحن نراها بين المهام الأساسية أمامنا بالمعنى الوطني هي الحفاظ على السلم الأهلي. توجد انتهاكات، تجري انتهاكات، هذا صحيح، وتجري في مناطق متعددة وأحيانا بأحجام مختلفة، ولكن الاتجاه العام هو اتجاه نحو الاستقرار، لأن فعليا كما قلت الترياق الذي تناوله الشعب السوري في 14 عاما الماضية تجعل حرصه على السلم الأهلي
أقوى من كل التدخلات، وبما في ذلك تدخلات الأطراف الثالثة التي نعتقد أن الإسرائيلي أحدها بشكل مباشر. حاول تلخص رفيق. أنهيت، باقي فكرتين. المهمة الثالثة هي فكرة إعادة إقلاع الاقتصاد الوطني عبر نموذج جديد. في سوريا لدينا أكثر من 90% من الشعب السوري هو تحت خط الفقر، وهذه تحتاج إلى سوق اقتصادية واحدة في سوريا، أي أنها تمر بالضرورة عبر تفاهم سياسي وعبر مؤتمر وطني حقيقي يجمع كل التيارات السياسية والقوى المجتمعية في سوريا. ويبقى أمامنا أيضا التحدي الأساسي الذي من حيث الترقيم هنا 4 لكنه دائما رقم 1، هو مكافحة ومقاومة التمدد الصهيوني في سوريا بكل الوسائل الممكنة، بالوسائل السياسية والدبلوماسية والعسكرية إن تمكنا من ذلك. هذا مسألة لا يمكن الرجوع عنها، وهي نقطة إجماع عند كل السوريين. شكرا لكم. مشكور رفيق مهند. الكلمة الآن للرفيق عماد الحطبة عن الحزب الشيوعي الأردني. بعده ستكون الكلمة للرفيق مصطفى بلقيس للجبهة الديمقراطية لتحرير فلسطين، فليستعد بعده. الكلمة الآن للرفيق عماد الحطبة. تفضل رفيق، 10 دقائق. مساء الخير رفاق، وشكرا. ملاحظة صغيرة، نحاول أن تكون تدخل جملة بجملة لكي نساعد المترجمين ونسهل عليهم المهمة. مساء الخير رفاق، وشكرا لكم على استضافتنا. الحقيقة هذه الندوة مهمة لأننا نحتاج كشيوعيين وكقوى يسارية لأن نسمع بعضنا ونطور كما قال الكثير من الرفاق مواقف، دعنا نقول يعني مواقف واحدة أو أقرب ما تكون للوحدة في مواجهة ما يصيب وطننا. المشكلة التي عانينا منها كقوى يسار وقوى تحرر عبر التاريخ الحديث المؤخر أننا يعني أتقنا إضاعة الفرص. منحتنا الأنظمة المهتزة، الأزمة الرأسمالية، الصراعات في المعسكرات العالمية منحتنا أكثر من فرصة، لكننا في كل مرة كنا نحصر أنفسنا في مواقف سياسية مسبقة ونجد أنفسنا متأخرين عن الركب ليتقدم إما الإسلام السياسي أو تستعيد الأنظمة قوتها لتعود للاستيلاء على المشهد ولا نستفيد نحن من التطورات. اليوم هناك تطورات مهمة جدا، لعل طوفان الأقصى كان أولها، وأستغرب من أحد الرفاق الذي رأى أن دعم المقاومة من محور المقاومة وبشكل خاص الجمهورية الإيرانية انعكس سلبا على وضع الشعب الفلسطيني. لا أدري ما هو الإيجابي، هل كان الإيجابي الاستسلام للعدو والقبول بالاتفاقيات الإبراهيمية أم الذهاب إلى المعركة؟ وهذا ما نفعله كشيوعيين وكيساريين. نحن أحزاب ثورية تذهب إلى المعارك ولا نذهب إلى الاتفاقيات مع القوى الإمبريالية، سواء خصوصا إذا كانت محتلة. وكيف ننكر على الشعب الفلسطيني أن يدافع عن نفسه وأن يقاوم ونحن نمجد المقاومة في كل مكان في العالم؟ فهل يعني يحرم الشعب الفلسطيني من هذا الحق وندين ومن دعمه ونجد في هذا الدعم أثر سلبي؟ أقول رفيقنا أن كشخص يعيش في الأردن قريب من فلسطين من أصول فلسطينية، أقول لك أن هناك إجماع أو شبه إجماع فلسطيني على أن ما حدث في طوفان الأقصى وما نجم عنه كان وقعه إيجابيا على نضال الشعب الفلسطيني وليس على أفراده. يعني الشعوب تقدم التضحيات لكي تتحرر، هذا من ناحية. الرؤية الأخرى وهي الأهم بعد طوفان الأقصى هو ما حدث في سوريا. ما حدث في سوريا لا يمكن، يعني الرفيق يتحدث أن المهم وحدة سوريا. هل وحدة سوريا بيد السوريين؟ يعني هل من يحتل سوريا سوريين؟ من يحتل سوريا هو العدو الصهيوني، هو الولايات المتحدة الأمريكية، هي الأتراك. إذا وحدة سوريا ليست خيار بيد السوريين. اليوم وحدة سوريا هي جزء من صفقات وستعقد على المستوى الدولي، وستكون سوريا ضحية إما لتقسيم أو لوحدة حسب ما تقتضيه مصالح هذه القوى. لكن الأهم الحديث عن الدولة السورية والنظام السوري السابق، أنه كان ذاهب إلى الإمارات، والإمارات تعني الذهاب إلى إسرائيل.
فهل يريد الرفيق إقناعنا بأن النظام السوري كان حليفا لإسرائيل فجاءت إسرائيل لتسقط النظام السوري وتأتي بمن هم يعني يناضلون في سبيلها؟ يعني أرجو أن لا ننطلق دائما هنا، هذا التطور انتهى. أعتقد أن هذا التحليل لا ينطبق على واقع ما حدث تماما. الدولة في سوريا كانت تتعرض بدون أن نعفي النظام من الكثير من الأخطاء، لكن الدولة كانت تتعرض لمؤامرة ومؤامرة كبيرة، والدليل أنها في لحظة سقوطها دخل الإسرائيلي، احتل الأراضي، استولى على المياه، حاصر المقاومة في لبنان، دخل التركي يريد أن يذهب إلى مطار التيفور ليضع قاعدة عسكرية، جاء الاحتلال الأمريكي. إذا لم نقرأ التطورات في هذا السياق وفي سياق مواجهتنا مع العدو الحقيقي اللي هو العدو الرأسمالي لنا على الأقل كيساريين، وغارقنا في رؤانا الذاتية والمحلية وتحليلاتنا المسبقة للتطورات، فنحن مرة أخرى سنضيع الفرصة التي تقدم لنا الآن. ما يقوم به ترامب، وهذا نحن كشيوعيين نفهمه تماما، هو تعبير عن أزمة الرأسمالية. أن يذهب ترامب كما قال البعض لكي يهدد الدول بفرض الجمارك وفرض الضرائب والاحتلال، هو لا يعبر عن حالة راحة ولا كما يصورها البعض هو يعبر عن قدرة على أو رغبة في الاحتلال، لا، هو يعبر عن أزمة. هذه الأزمة أساسها اقتصادي، وهو في هذه الأزمة يستغل القوة الغاشمة التي تمتلكها الرأسمالية سواء الولايات المتحدة أو الناتو ليفرض على العالم شروط بالقوة، وهذه القوة جزء منها القوة الاقتصادية. إذا رأينا كل ذلك وحللنا بأن هذه الرأسمالية تعاني من أزمة، بأن في كل ساحة فيها مواجهة للرأسمالية يجب أن نكون نحن متواجدون، يجب أن نكون متواجدون في فلسطين ونحمل بندقية، يجب أن نكون متواجدين في سوريا ونحمل بندقية ضد الاحتلالات جميعا، يجب أن نكون موجودين في العراق، في كل مكان في مواجهة سواء سياسية أو عسكرية يجب أن يكون موجودين. هنا نحن نستغل الفرصة ونستعيد الشارع الذي فقدناه لصالح قوى الإسلام السياسي. أما إذا اكتفينا بالتحليل النظري البعيد عن الواقع والذي هو تحليل لمواقفنا الشخصية كأحزاب، عندها نحن نفقد فرصة أخرى وفرصة أخرى. اليوم الرأسمالية تعيش أزمة والفرصة مواتية، بالمزيد من النضال، بالمزيد من العمل نستطيع أن نستغل هذه الفرصة. أما إذا جلسنا لنحلل ونثبت صلاحية مواقفنا التي اتخذناها في بداية الربيع العربي، أقول لك الربيع العربي انتهى وما نجم عنه انتهى، وكل ذلك نحن أصبح وراءنا، منذ طوفان الأقصى أصبح وراءنا، منذ سقوط دمشق أصبح وراءنا، منذ وصول ترامب إلى الحكم أصبح كل ذلك أيضا وراءنا، لأن هناك اليوم خطة جديدة. أنا في الأردن قد أستيقظ صباحا لأجد أن ترامب فرض على بلادي شروطه وخطته. إذا يجب أن تتوحد معي أنت يا رفيقي في مواجهة ترامب، وأتوحد معك في مواجهة الاحتلال التركي، ومع العراقي في مواجهة الاحتلال الأمريكي، ومع السوداني في مواجهة ما يحدث للشعب العربي في السودان، ومع كل واحد. إذا لم نفكر بهذه الطريقة وأصبحنا If we do not think this way, بمواقفنا، فعندها لن نستطيع الاستفادة من الفرص. وأشكركم وأرجو أن أكون قد أطلت. thank all of you, comrades. مشكور الرفيق عماد حطبة. الآن الكلمة للرفيق مصطفى بلقيس عن الجبهة الديمقراطية لتحرير فلسطين. لك الكلمة رفيق. وأعيد نفس الملاحظة، نحاول أن نتكلم جملة بجملة لكي نساعد المترجمين. تمام رفيق. يعني أول شيء بدنا نشكر كور على الندوة القيم اللي بتيجي بوقت في تغيرات كبيرة بالمنطقة عنا، بالمنطقة العربية بشكل خاص. يعني في تطورات، في تغيرات سياسية اقتصادية، كل الأوضاع. طبعا المنطقة هي دايما كانت على طول التاريخ محل طمع إمبريالي واستعماري موجود. هاي القوى الاستعمارية اللي زرعت بيناتنا كيان من أكثر من 76 سنة. هذا الكيان اللي هو عم بيمثل قوى الشر حاليا بالمنطقة، اللي عم بيكون عم بيشتغل بإيد الإرهاب الأمريكي وإيد الإرهاب الإمبريالي بتفسير الأجندات الإمبريالية والاستعمارية بالمنطقة العربية.
القضية الفلسطينية هي جزء من هاي التغييرات طبعا، والتطويرات اللي عم بتصير. آه، يعني يواجه الشعب الفلسطيني حاليا تحديات متزايدة بفعل استمرار الاحتلال والممارسات العدوانية من تهويد واستيطان وحصار واعتداءات يومية. المقابل في شعب صامت ويناضل من أجل نيل الحقوق الوطنية، وعلى رأس حق العودة طبعا وتقرير المصير وإعلان دولته. بنجتمع كمان بوقت حاليا القضية الفلسطينية عم تمرق بمرحلة مفصلية ومصيرية. هاي المرحلة تعتبر الأشد خطورة بتاريخ النضال الوطني الفلسطيني، ظل العدوان المستمر طبعا على كامل الأراضي الفلسطينية. موجود العدوان، آلة قتل صهيونية عم تشتغل داخل غزة. بعد أحيانا عم بيكون في أوقات خروقات بقتل لوقف إطلاق النار. عم بيكون في كمان اعتداءات داخل الضفة الغربية والقدس، إجراءات فاشية لفرض مشروع الضم والتهجير بخطة ترامب نتنياهو اللي تم الإعلان عنها، تهجير أبناء الشعب من أرضا. طبعا هاي المرحلة بتتطلب توحيد الجهود الفلسطينية والعربية وجميع القوى الثورية والمناضلة والشعوب الحرة، لأنه عندنا جبهة أعداء متحدة مع بعضها عم تشتغل، وعندنا مع الأسف في جبهة أخرى اللي هي إحنا الشعوب. في جزء كبير منا عم يشتغل كل واحد، يعني كل طرف بما يناسبه. فحاليا المطلوب هو توحيد الجهود الثورية العربية والعالمية حتى لمواجهة هاي الجبهة الإمبريالية الاستعمارية الاستيطانية الإرهابية حتى. طبعا الكل شاف الشيء اللي صار خلال الحرب من عدوان وتهجير وإبادة شاملة، لم تعد إبادة جماعية بل هي إبادة شاملة تشمل التعليم والحياة، وإبادة نسائية تم حتى اعتبارها. المقاومة حاليا لم تعد خيار، بل هي واجب تفرضه المرحلة الحاسمة، لأن العدو بطل يفهم غير مرحلة القوة. طريق النضال اللي تم اختياره هي منبثقة من مبادئ ثورية لتراكمات من التجارب للشعوب، هي اللي حتمكن طبعا هذا الشعب ومقاومته بتحرير أرضه. طبعا بعد 7 أكتوبر الانتصار الكبير اللي صار هو إجا نتيجة المقاومة الباسلة بتلاحمها مع صمود الشعب، رغم آلة الحرب اللي كانت دائرة من إبادة لقتل مجازر مآبر جماعية حصار منع الغذاء، كل هاي الأمور. وطبعا أخيرا طلع علينا من كم يوم طاغية أمريكا الجديد إذا بدنا نسميه اللي هو ترامب، يطرح مخططه اللي هو رسم، حيكون بداية الرسم للشرق الأوسط الجديد، اللي بيضم تهجير غزة أهالي غزة إلى مصر والأردن، أو كمان طرح كذا دولة. طبعا إجابة اليوم التالي إجا الرد الفلسطيني. طبعا كان عودة النازحين من الجنوب إلى الشمال رغم الدمار الموجود ورغم آلة الحرب اللي كانت بعدها نوعا ما بأي لحظة ممكن ترجع. نقدر حاليا يعني من خلال هذا الشعب نقدر نقول لترامب ولأي شخص بيفكر بتهجير الشعب الفلسطيني إنه مش مقبول لمصر ولا الأردن ولا أي نقطة بقاع الأرض، إلا إذا بدنا نرجع بنرجع على الأراضي اللي تهجرنا منها طبعا. بدنا نكون متفقين للتطورات بالشرق الأوسط إنه طبعا هي حاسمة مصيرية. مع وجود هذا الكيان بالمنطقة يتوسطنا جميعا، وعربدته بتشكل خطر واضح على منطقة كاملة وليس فقط على فلسطين. بعد ذلك يعني صار واضح من خلال استغلال الوضع السوري واحتلاله لأراضي واسعة من سوريا. هو كمان بيفرض علينا الخروج باستراتيجية مشتركة لمواجهة المخططات التصفوية للقضية الفلسطينية ونضال فلسطين والعرب وجه الاحتلال والاستعمار والإمبريالية. بدنا كمان نأكد مقاربة لمستقبل منطقة غرب آسيا لا يمكن أن تتجاهل ضرورة إنهاء الاحتلال الإسرائيلي وضمان حقوق الشعب الفلسطيني. فهذا ليس فقط استحقاقا سياسيا وقانونيا، بل هو حجر الأساس لتحقيق الأمن والاستقرار في المنطقة بأسرها، وأساس التحرر من الإمبريالية. طبعا المشهد السياسي والاقتصادي والأمني بالمنطقة عم بيمر بالتحولات الكبرى. تصاعد الصراعات الإقليمية والتوترات الجيوسياسية عم بتأثر طبعا على المنطقة بشكل مباشر، بالإضافة إلى تغير بالتحالفات الدولية اللي صار واضح إنه تشهد إعادة رسم للموازين القوى حاليا بالمنطقة، خصوصا بعد عملية 7 أكتوبر. بالإضافة إلى تصاعد الأزمات الاقتصادية والحروب والنزاعات الداخلية والخارجية. نقدر نذكر منها السودان
نوعا ما مغيب صار عن جميع الأماكن ما فيها إعلاميا. كل هاي العوامل عم بتكون عم بتأدي لرسم مستقبل جديد للمنطقة. إحنا كشعوب لازم نكون جزء منه. هذا الشيء حيكون من خلال، طبعا برجع بعيد، توحيد الجهود. توحيد الجهود من خلال مواجهة أي قوى استعمارية موجودة، وطبعا أعوانها بالمنطقة. آه، تحديات كبيرة طبعا بالمنطقة حاليا، وتحديات يمكن تكبر علينا أكثر كشعب فلسطيني وكحركات مقاومة أيضا. بس هناك بضل في فرص عفوا، خاصة بما يتعلق تعزيز دور الشعوب حاليا وتوسيع آفاق التعاون الإقليمي. ممكن يصير عم نشوف حاليا في شوية التفاف حول القضية الفلسطينية، خصوصا بعد ما تحولت من مجرد قضية إلى معيار يقاس فيه الإنسان بين كرامته وشرفه بعد 7 من أكتوبر المجازر اللي صارت. آه، وهو اللي حول القضية الفلسطينية أنها ترجع هي القضية المحورية بهذا المشهد. وده يعني تم الإثبات أنه لا مكان لتجاهل حقوق الشعب الفلسطيني أو حتى القضية الفلسطينية بأي شكل من الأشكال. وطبعا القضية هي حاليا منا مجرد شأن فلسطيني، هي قضية تحرر وطني وبتهم كل الأحرار والثوار بالعالم. هو كمان اللي بيخلينا ندعو لإعادة الدعوة بتوحيد الجهود لدحر هذا الاحتلال. آه، التطورات اللي عم بتصير بالمنطقة طبعا هي شيء كتير كبير. يعني بتطلب مننا نكون كقوة ثورية عندنا برنامج موحد، برنامج موحد لمواجهة أي عدو ممكن يكون عم بتدخل داخل أراضينا، أو أي عدو عم بحاول يضرب أي مشاريع بتخصنا وبتهمنا. عم بحاول رفاق إني أختصر قد ما فيني عشان بعتذر منكم، يمكن عندي شيء تاني بعد شوي. فبكتفي باللي حكيته وعشته معاشرة فلسطين وعاشر جميع الأحرار. شكرا. مشكور رفيق. الآن الكلمة للرفيق الدكتور زايد همامي عن حزب الوطني الديمقراطيين الموحد تونس. رفيق زايد، الكلمة لك. مرحبا بكل الرفاق. مرحبا بكل الرفاق، وشكرا على تنظيم هذه الندوة. أنا بعرف إن كنتوا تسمعوني، يعني هل الصوت واضح؟ الصوت يعني واضح راح رفيق. طيب، يعني راح أقدم مداخلة متعلقة أساسا بالبعد الوطني في عولمة المقاومة وفي الدفاع عن القضايا القومي، وكذلك يعني نحن كوطنيون ديمقراطيون وكخط زايد، وطني ديمقراطي جودة يعني ليست جيدة كفاية. نعم. جودة الصوت ليست جيدة. تسمع فيها هكا؟ نسمع فيك بس. دونك أقول أن المداخلة ستتحدث أساسا عن البعد الوطني في عولمة المقاومة. يعني نحن سياسيا يعني كخط وطني ديمقراطي، يعني كانت لنا مواجهات كبيرة مع منظومة انتقال ديمقراطي عميلة. كانت مواجهات دامية على كل الوجه. رفيق زيد، إذا ممكن تكتفي بالصوت وتغلق الكاميرا لكي تتحسن. سواء في الأمان والموهوم ومدعوم من نفس القوى. زيد. اوكي. طيب هيك يعني حسن، يعني اقول يعني احنا كخط وطني ديمقراطي يعني كانت لنا مواجهات داميه وكبيره مع منظومه انتقال ديمقراطي موهوم مدعومه من نفس القوى التي كانت هي نفسها القوى التي تضرب اليوم غزه، والتي حاولت تدمير سوريا. الخط الوطني الديمقراطي يعني قدم شهداء في هذه
في هذه المرحلة، ووقف في وجه منظومة يعني تحالف فيها اليمين الرجعي، اليمين الرجعي مع اليمين العميل الإمبريالية، يعني الاثنان كانا عملاء للإمبريالية، وكان يتحالفان من أجل لبيع ما تبقى من الوطن، وهي نفسها يعني القوى اليوم التي تحاول تدمير تدمير ما تبقى من حركات المقاومة سواء في فلسطين أو في لبنان أو في سوريا. طيب، يعني هي يعني مثل ما قلنا، يعني الرهان هو قومي وأممي، ولكن علينا تناوله في أوطاننا والدفاع عن المسألة الوطنية في كل قطر من الأقطار اللي احنا موجودة فيها. يعني اليوم يعني نواجه موجات تشكيك في المقاومة، موجات تشكيك حتى من بعض من نعتبرهم رفاقا، يعني من نعتبرهم يعني يدافعون معنا على نفس الخط، يعني بعضهم يعني حتى في آرائهم التي نراها، يعني البعض يحاول التشكيك، ونعرف أن الضرب من الداخل، ضرب المقاومة من الداخل هو أسوأ من الضربات التي يتلقاها العدو. وأقول أيضا أن المسألة تجاوزت البعد القومي وهي مسألة أممية. يعني رأينا أنظمة وطنية في أمريكا اللاتينية تدافع بالكامل على ما يحصل في غزة، وكذلك أنظمة عانت من الميز العنصري طويلا مثل جنوب أفريقيا، والتي تبنت الدفاع عن الشعب الفلسطيني في غزة، مقابل يعني صمت وتواطؤ من الحكومات، من حكومات يعني جل الأنظمة العربية العميلة. يعني هنا يعني لا يفوتنا أن نندد بما يقوم به النظام الرسمي الفلسطيني بقيادة عباس من ضرب لحركات المقاومة المسلحة الفلسطينية. يعني ما حدث مؤخرا مع كتيبة جيلين هو أكبر دليل على ذلك. من جهة أخرى، يعني أحد أوجه المواجهات يعني ونخوضه كوطنيون ديمقراطيون كخط وطني ديمقراطي يعني في الجامعة التونسية، وهو أننا يعني كنا نواجه ولا زلنا ونظل نواجه بشراسة كبيرة جدا موجة يعني التطبيع الأكاديمي. يعني هناك الجامعات التونسية، هناك خط تطبيع يعني كبير وموجة كبيرة رهيبة يعني نواجهها باستمرار. أذكر أنه قبل طوفان الأقصى بأسابيع قليلة كنا في مواجهات دامية مع جامعين مطبعين قاموا باستقدام جامعية صهيونية لكلية الآداب يعني في صفاقس، وكانت مواجهات كبيرة جدا، وحتى كادت أن يعني تتحول إلى ملاحقات قضائية، ولكن في النهاية أجبرنا الجميع على التراجع. يعني ما تقريبا عمليات التوعية تقريبا هي عمليات يومية في الصفوف، داخل الصفوف الطلابية وداخل الزملاء، حملات المقاطعة والتظاهرات الثقافية، سواء أو أعمال مشتركة يعني مع رفاقنا الممثلين للجبهة الشعبية لتحرير فلسطين بتونس، أو كذلك حتى على دوليا يعني كنا نقوم بعمليات توضيح للمسائل لزملائنا يعني الأوروبيين، نوضح لهم المسائل وندعوهم إلى التظاهر للاحتجاج ضد أنظمتهم الإمبريالية ودعمهم وما يقومون به من دعم للصهاينة. ويعني كانت هناك بعض النتائج الملموسة والجيدة. يعني أقول يعني حتى لا أطيل، أقول أن مواجهة هذه الأوضاع والأخطار تمر أساسا عبر حماية جبهاتنا الداخلية، والدفاع عن القضايا القومية يمر أساسا عبر الدفاع عن الخطوط الوطنية داخل أوطاننا. يعني اليوم منظومة الانتقال الديمقراطي العميل تستجير، لا زال لها نفس وتستجير بنفس القوى العاملة الإمبريالية التي تدمر غزة وتدمر سوريا من أجل العودة إلى الحكم. يعني هو خطر قطري محدق. في النهاية نحن كحزب نتبنى بالكامل الكفاح المسلح الفلسطيني ضد العدو الصهيوني، نتبنى عملية طوفان الأقصى ونعتبرها من عمليات التحرر الوطني، ونرى أن الإمبريالية والصهيونية هما واحد لا يختلفان. في النهاية هو انتصار أحرزته المقاومة ثمنه الكثير من الدم والأرواح، ولا زال الدرب طويلا ولا حياد، المسيرة تستمر. وشكرا.
مشكور رفيق زايد على هذه المداخلة. أريد أن أجدد الاعتذار للرفاق الذين يستمعون لنا. لا يوجد هناك ترجمة، لدينا فريق كامل جاهز للترجمة، ولكن المشكل التقني ولا نستطيع حل هذا الإشكال في تقنية الزوم. We can't solve the problem, the technical problem on Zoom, and we apologize. You can follow the video on YouTube, and you can follow the subtitle. الآن المداخلة الموالية للرفيق كميل سيداو من الحركة الشيوعية الثورية من سوريا وكردستان، من شمال سوريا، شرق وشمال سوريا، الحركة الشيوعية الثورية روجافا. رفيق كميل. يا رفيق أنا جاهز، كان عطل تكنيكي صار لا تأخذ منه. من الرفيق الجاهز الآن؟ أعتذر، هناك مشكل لدي في الإنترنت. جميل سيدو جاهز، كان عندنا كمان عطل تكنيكي. تفضل رفيق كميل. كميل أو كمال أو جميل سيدو، حركة شيوعية ثورية. جميل. تفضل رفيق، الكلمة لك. في البداية نشكر جميع الرفاق وجميع الرفاق الذين شاركوا في هذه الندوة الحوارية، ونشكر إيكور أيضا، ونحن قطعة من هذه الحركة، من حركة إيكور. في البداية يعني نحن كحركة شيوعية ثورية في شمال وشرق سوريا، يعني السياسة اللي في الشرق الأوسط اللي بينت في هذه الفترات، وخاصة بالسياسة الإمبريالية اللي استعملها في الشرق الأوسط، نعرف جيدا أنه مثل ما بينت أنه الشرق الأوسط الجديد في المحور، يعني هذه الدول الإمبريالية التي بينت في سياستها وحربها في الشرق الأوسط، وفي البداية على شعبنا الفلسطيني، وبدخوله إلى لبنان وبدخوله إلى سوريا. نعم، نحن نرى اليوم بعد يعني قبل انهيار سياسة النظام البحثي في سوريا، رأينا كيف كانت حركة الإمبريالية في الشرق الأوسط، وكيف يحموا في بعض الدول، يعني هجومهم في البداية نرى على الثوريين، الدول الإمبريالية نرى هجومهم على الإمبرياليين، يعني إذا لا تأخذون، يعني إذا في شوية أخطاء باللغة العربية شوية عليه في صعوبات يعني فيها نسحب فيها. هكذا بينت أنه الدول الإمبريالية في بدايتها أنهم يهجموا على الثوريين، وبينت شلون هجموا على الشعب الفلسطيني، ثوار الشعب الفلسطيني، وشلون بينت اليوم أنه عم يهجموا على في المنطقة كاملة أينما يوجد ثوار وبهجومهم عليهم. نعم، أحداث الذي حصل في الشرق الأوسط
وفي سوريا، وهي خلال ليلة وضحاها مثل ما بينت بعض الرفاق أنه النظام السوري اللي سقطت خلال عدة أيام قصيرة، وهي أيضا كانت سياسة إمبريالية مشتركة مع الدولة الصهيونية، يعني سياسة أمريكية صهيونية إنجليزية كانت بإسقاط النظام السوري وبمجيء الهيئة التحرير الشام أيضا، وهو من فصائل إرهابية اللي كانت على لائحة الإرهاب الدولية، وهي هيئة تحرير الشام بقيادة أبو محمد الجولاني. وهنا بينت كيف تصرفت هذه سياسة الدول الإمبريالية في المنطقة، وكيف بمساعدة الدولة الفاشية التركية أيضا، وكيف يحتال الدولة الفاشية التركية في مناطق شمال وشرق سوريا، وهجومهم على الشعب شمال وشرق سوريا والشعب الكردي بالأخص. أمام أعين جميع العالم نرى باستعمال الدولة الفاشية التركية بطيرانه وبمسيراته وبأسلحة ثقيلة على هذا الشعب في شمال وشرق سوريا، أمام أعين العالم جميعا، وفي شرق جميعا أيضا يرون هذه، ولا نرى أحد أن يتكلم أو يقول شيئا على باحتلال الدولة التركية الفاشية، باحتلال المنطقة وبهجوم على الشعب المنطقة بكاملها. ونرى اليوم بعد سقوط النظام البعثي أنه الدول نظام الانتقالي في سوريا لا يقبل أن يتناسب مع الشعب السوري. يعني كيف؟ يعني مثلا لا يقبل أي طائفية، لا يقبل أي شعب، لا يقبل أي قومية في سوريا. يعني نرى، وهذا الشيء كثيرا نريد نحن كشمال وشرق سوريا لا نريد انقسام سوريا في البداية، ولا نريد أي شيء. نحن نريد أن سوريا يكون ديمقراطية تعددية لا مركزية. هنا هذا هو طلب شمال وشرق سوريا والشعب السوري جميعا. يعني رأينا في بعض الرفاق كمان حكوها، يعني رأينا قد عم يصير هلا مثلا انتهاكات من هيئة تحرير الشام، قتل، اغتصابات، شغلات عم يصير في بعض المناطق كشعب السوري بالذات. يعني لماذا لا يقبل يعني المنطقة وخاصة النظام الجديد اللي في سوريا، الحكومة الانتقالية لا يقبل أي قومية، لا يقبل أي شعب غير نفسه يعني. وهذا الشيء كمان نعرف أنه شلون ما قلنا، يعني السياسة الإمبريالية اللي استعملها وصلت لهذه المراحل، ويريد دائما هنا بانقسام سوريا إلى عدة أقسام. يعني نعم، يعني يعمل فيها بهذا الشكل. يعني وأنا أريد أن أقول شيئا، يعني نحن جميع الأحزاب والقوات الثوريين والشيوعيين في جميع الشرق الأوسط يجب علينا أن نتوحد ويكون بيناتنا في تنسيق ويكون في علاقات. نحن كحزب الشيوعي الثوري، يعني حركة الشيوعية الثورية، هون وقت الدولة الصهيونية هجمت على شعب الثوريين الفلسطينيين وعلى غزة، ونحن هون نادينا ووقفنا ببيانات وبشعارات ضد الصهيونية وضد التصرفات التي عملها في الشعب الفلسطيني. نعم، الشعب الفلسطيني في تاريخها يعني فتحوا لنا أبوابهم واستقبلونا، وآليات ومعسكرات للتدريب، هذه شيء كلياته نحن رأيناها. ونحن اليوم أيضا نقول للشعب الفلسطيني نحن موجودين في شمال وشرق سوريا كمان، ومستعدين للتوحيد بيننا، ويكون في جميع الحركات الشيوعية في المنطقة وفي الشرق الأوسط نقف بصف واحد وبصوت واحد
وبنقف بوجه الاحتلال، ويكون صهيونية، يكون فاشية، يكون تركيا، يكون أي مكان اللي هجومهم على شعب المظلوم في المنطقة. لهذا السبب نتمنى من جميع أحزابنا والمنظمات الشيوعية في الشرق الأوسط نتوحد، ويوجد لنا يعني السوشيال ميديا كمان، نحن نحسن مثلا صفحاتنا بحركات الشيوعية الثورية مثلا بشغلات، يعني الرفاق يحسنوا يتواصلوا معنا، نتوحد مع بعض. يعني إذا كنا متوحدين مع بعض ما أعتقد كلياتنا، إذا كنا متوحدين مع بعض ما أعتقد أنه الدولة الصهيونية هكذا كان يحسن يهجم على شعبنا الفلسطيني، الشعب المظلوم اللي هناك، وعلى الثوار الفلسطينيين. يعني هذا هو طلبنا كمان في الشرق الأوسط يعني كاملا يعني. ونرى اليوم في شمال وشرق سوريا أيضا مثل ما قلنا بهجوم الدولة الفاشية التركية بكامل قواته على شعب المنطقة، وبانقسامات يريد في المنطقة، وكيف نرى علاقاته اليوم يريد أنه يتحرك الحكومة المؤقتة الجديدة على مزاجها يعني، ويريد أن يعمل داخل سوريا نقاط لها كنقاط عسكرية كمراكز داخل المنطقة، ولا يتعارض لها الحكومة المؤقتة يعني. وهذا الشيء كمان نرى أنه كمان المنطقة شمال وشرق سوريا فيها احتلالات مثل ما بينت الرفاق، يعني كاحتلال صهيوني، كاحتلال تركيا يريد يتوسع هذه المنطقة بأكثرها، وبهجوم على الشعب المظلوم وبضرب الثوريين في المنطقة. ونتمنى من جميع الرفاق وجميع الأحزاب الشيوعيين واليساريين أنه نتوحد ونكون يد واحد في المنطقة لنحسن نقف وجه هذه الدول الإمبريالية وغيرها يعني. نعم رأينا في مناطقنا بشكل وبأسلوب بقتل مثل ما صارت في غزة بهجوم على المنطقة وبانهيار جميع المنطقة في غزة وقتل الأبرياء والشعوب جميعا. في سوريا كمان يعني في شمال وشرق سوريا في منطقة روجافا أيضا الدولة الفاشية التركية استعملت هذه الأسلوب بطيرانها وبمسيراتها وبأسلحاتها الثقيلة بهجومها على شمال وشرق سوريا أيضا، يعني أمام أعين الدول العالم جميعا. يعني احتلال تركيا في هذه المنطقة يريد أن يفتح لها مثل ما يقول ومثل ما يستعملها بحكم العثماني الأولي، يريد أن يحتل في شرق الأوسط بهذه الشكل، يعني يرجع حكمه العثماني في المنطقة يعني. وهذا شيء كمان مطلوب منا نحن كثوريين نقف بوجه هذه الاحتلال الصهيوني وهذه الاحتلال العثماني اللي اليوم يريد يتمدد بمنطقة الشرق الأوسط لكي لا يتمدد أكثر، نقف بوجهها. نعم ذاتا بهالشكل يعني. وبآخر شيء كمان نحن نقول نتمنى من جميع الرفاق أن يكون في لنا علاقات مع بعض وتوحيد الفكر وتوحيد العلاقات مع بعض وبطريقة السوشيال ميديا بشو ما كان يكون. وأشكر جميع الرفاق وشكرا لكم. مشكور رفيق جميل عن الحركة الشيوعية الثورية بروجافا. الآن الكلمة للرفيق لا أدري من هو من الحزب الشيوعي الفلسطيني، الرفيق أنور خوري أظن، أو رفيق فواز. أنور أهلا بالرفيق أنور. أهلين. الكلمة لك الآن. أول شيء الشكر للرفاق في وطد لتنظيمهم هذه اللقاء، وبعتبر إنه اللقاءات هذه هي جزء من الواجب المقام على كل الشيوعيين في العالم من أجل توحيد الصفوف. هلا بدي أحكي في 3 محاور. المحور الأول هو المحور الدولي، المحور الثاني هو المحور المنطقة،
والثالث واللي هو بالنسبة لنا أهم هو المحور الفلسطيني. في العالم في أزمة اقتصادية رهيبة، أزمة التضخم الركودي، وهذه الأزمة يعني في تضخم وفي ركود ستؤدي إلى انفجار النظام الرأسمالي. وكل ما كان نضالنا قوي كل ما سرعنا في هذا الانفجار. في العالم برضو في صراع بين البرجوازيات على السيطرة والنفوذ. هذا برز واضحا بين البرجوازية الروسية والبرجوازية الأوروبية في الصراع على أوكرانيا. هذا له تأثير على منطقتنا، لأنه ما ننسى أنه كان في دور روسي في سوريا، واختفاء الدور الروسي في سوريا عجل في انهيار النظام تبع بشار الأسد. في المنطقة عندنا صراعات مختلفة، عندنا سوريا، عندنا العراق، عندنا لبنان، عندنا السودان. كل هذه الصراعات هي صراعات بين تيارات سياسية مختلفة من أجل السيطرة على النفوذ والأسواق. بالنسبة لسوريا، نحن في سوريا في 3 اتجاهات. أولا، النضال بكافة أشكاله من أجل تحرير سوريا من المحتل، كافة أشكال الاحتلال. ثانيا، النضال من أجل أن تكون سوريا دولة موحدة. وثالثا، أن يقوم الشعب السوري باختيار من يقوده من خلال تنظيم ديمقراطي تقدمي، تنظيم انتخابات، إعطاء الحقوق لكافة الأقليات، بس في إطار سوريا الموحدة. لبنان وفلسطين في بينهم صلة عضوية اسمها المقاومة. في 7 أكتوبر تحرك الشعب الفلسطيني وقوى المقاومة الفلسطينية من أجل رفض وصد الهجمات البربرية للصهيونية على شعبنا. معركتنا لم تبدأ في 7 أكتوبر، معركتنا بدأت في عام 1948 وحتى ما قبل ال 48 في الغزوات الاستيطانية. ما جرى في 7 أكتوبر هو الرد على هذه الهجمات والرد على الفاشية الصهيونية اللي تضخم حجمها بهذه الحكومة التي يرأسها نتنياهو. تحالف الصهيوني مع الصهيونية الدينية، الفاشية مع الفاشية الدينية. نعم، في 7 أكتوبر قدم شعبنا الكثير. نعم، لقد خسرنا آلاف، عشرات آلاف الضحايا من المدنيين. نعم، قد جرح بحدود 100 وأكثر من 100,000. نعم، هناك عشرات الآلاف من المفقودين. لكن لحظة وقف إطلاق النار حمل الشعب الغزي ما بقي لديه من أمتعة وخيم ممزقة وعاد لينصبها على أبواب بيته. هذا الشعب لن يرحل. وترامب وفكرة ترامب إنه بده يرحل الشعب الفلسطيني ما دام هناك شعب يريد الصمود على أرضه ولن يكرر مهزلة عام 1948، لن يستطيع. نعم، الأردن ومصر بيلعبوا دور في منع التهجير، لكن الدور الرئيسي هو دور الشعب العربي الفلسطيني.
احنا في الحزب الشيوعي الفلسطيني طارحين للقضية الفلسطينية شغلة مهمة جدا. من أجل المواجهة يجب إنشاء جبهة وطنية عريضة معادية للاحتلال وأوسلو، لأنه الاحتلال بأخذ شكل آخر من خلال التنسيق الأمني. على الصعيد الأممي، نعم، لتحالف كافة القوى اليسارية في مواجهة الصهيونية، ويجب أن تحاكم الصهيونية كما حكمت النازية في الحرب العالمية الثانية. بعد الحرب العالمية الثانية هدول مجرمين حرب وسفاحين. هذا ملخص موقف حزبنا، وشكرا مجددا للرفاق في تونس في وطن لتنظيم هذا اللقاء. مشكور رفيق أنور خوري. الكلمة الآن للرفاق في الشبيبة الشيوعية الثورية روجافا. سيتدخل عنهم أكين أسيان. لك الكلمة رفيق. شكرا. مرحبا لكل الرفاق الحاضرين هون. بصراحة بالبداية عم نتشكر إيكور على هالندوة يلي صارت. بالأخص كلياتنا بنعرف ضمن الشرق الأوسط كلياته المشاكل يلي عم بتصير، الشغلات يلي عم بتصير، بالأخص الشغلات يلي عم تنطرح أو عم بتصير على الجيل الشباب والفئة الشابة. أكيد إلها دور كتير كبير بوجود الخريطة الجديدة أو بوجود كل الشغلات يلي عم بتصير. بصراحة الرفاق كتير حكوا وشرحوا عن الوضع السياسي اللي عم بيصير، عن الحروب اللي عم بتصير. ما كلياتنا بنعرف إنه نحن هلا بمرحلة الإمبريالية الكروية. لهيك المشاكل اللي عم بتصير أو الشغلات اللي عم بتطلع منها شغلات كتير صغيرة إنه ما نحكي عنها أو ما نطلع عليها. الشغلات يلي عم بتصير، المشاكل يلي عم بتطلع، والحروب يلي عم بتصير بمناطق الشرق الأوسط كلياتها بإيد الدول الإمبريالية. لازم كلياتنا كمان نعرف هذا الشيء. كفئة الشابة بالأخص، هالحروب يلي عم بتصير عم بتأثر على فئتنا الشابة. مثلا ضمن روج آفا بضمن سوريا شفنا بعد الأزمة يلي صارت على الرأسمالية ب 2008، بوقتها ب 2010 بدأت مثل ما عم بنقول انتفاضة الربيع العربي. بوقتها هون الشعب الكردي حب إنه يكون طليعي لأهل سوريا وبالأخص لأهل المناطق الكردية أو كردستان روج آفا شمال وشرق سوريا. فهنيك بلشت ثورتنا يلي هلا نحن عم بنعيش فيها، ثورة روج آفا. صار لنا من 2012 عم نناضل، بالأخص كشبيبة، يعني نحن يلي بلشنا بهي الثورة عم نناضل فيها. طبعا شفنا كمان الدول الإمبريالية دائما كانت حابة إنه تبعدنا من هي الثورة، ففورا كانت عم تفتح بواب حدودها لنا بألمانيا إن كانت أو إيطاليا، بريطانيا، فرنسا. بالأخص هالدول كتير كانت عم تفتح بوابها لشبابنا ليهربوا من هون. مع الأسف شفنا هذا الشيء كمان أثر على كتير أشخاص، أثر على كتير من الشبيبة هون. كتير من الفئة الشابة طلعوا لبرا، هاجروا من سوريا بالأخص بوقت الأزمة السورية. بس طبعا هون بروج آفا بعد ما صارت الثورة، بعد ما نحن كشباب نظمنا حالنا، كان إلنا يعني كشبيبة هون إلهم منظمتهم، إلهم هن حقا يدافعوا، يحكوا، يناضلوا، ينظموا حالهم بحالهم. نحن كمان هون كشبيبة الشيوعية الثورية، كالمرأة الشابة كمان ضمن الحركة الشيوعية الثورية، نظمنا حالنا بين الشباب. حبينا إنه نبعدن عن هاي الفكرة، لأنه بصراحة الدول الإمبريالية دائما حابة إنه تاخذ الفئة الشابة، لأنه بتعرف إنه الفئة يلي تعدت مرحلة الشباب، يعني الشباب صعب شوي إنه تتغير أفكارهم، أما الفئة الشابة بتتغير أفكارها بسرعة. لهيك بيعرفوا إنه رح يقدروا يمشوا حروبهم الخاصة على شبابنا
بالأخص شفنا كمان الشغلات يلي كانت عم تصير، الحروب، بالأخص الحروب الخاصة يلي كانت عم تتمشى على شبابنا هون. كان لها كتير دور كبير ليخلي إنه هالثورة تتماسك بخطها وتناضل إنه تقدر تمشي خطوة أكثر من هيك. صراحة عم نشوف كمان بلبنان الشغلات يلي عم بتصير، عم بنشوف هلا حاليا بعد وضع سوريا وبعد الشغلات يلي صارت وبعد وقوع نظام الأسد، شلون إنه هيئة تحرير الشام إجت وبلبس الجرافيتي والجاكيت الرسمي عملوا حالهم إنه هن رؤساء الجداد لسوريا. شفنا الشغلات يلي عم بيعملوها بشعبنا العلوي، بالشعب الإيزيدي، بالشعب الدرزي هنيك، أو الشعوب المسيحية. طبعا هالشغلات يلي كانت عم بتصير كمان، المجازر يلي سووها كمان كانت أغلبيتها على الفئة الشابة وعلى البنات، على النساء. مثلا شفنا كمان القوانين يلي حطوها، ما حطوا ولا قانون للنساء أو لحقوق النساء. صراحة هالشغلات كلياتنا بنعرف كمان يعني كشرق أوسط ما مرق إنه يصير في ثورة نسائية، ثورة نسوية خاصة بالنساء، إلا بمناطقنا، بمناطق شمال وشرق سوريا يلي هي ثورة روج آغا. بصراحة هالشغلات يلي كسبناها من الثورة إلها كتير دور كبير عنا. هلا كمان الدول الإمبريالية يلي مثل بريطانيا، إسرائيل، أمريكا، الدولة التركية الفاشية، كلياتهم بدهم إنه يكسروا هي الثورة، لأنه بيعرفوا إذا انكسرت هي الثورة لإلهم رح يكون في مصالح كثيرة، وبالمقابل كمان حينكسر الروح الثورية، لأنه كثورة نسائية بالأخص، كثورة بس الشباب يلي ناضلوا وكانوا طليعيين بالمقدمة، كانت ثورة روج آفا يعني بعد الاتحاد السوفيتي. طبعا لا عدا عن النضال الفلسطيني، بحيي شعبنا الفلسطيني. بصراحة حبيت الرفاق يلي حكوا كمان، نحن كمان عم نبعت رسائلنا لإلهم، عم نبعت بياننا لإلهم، وقلنا سلام كتير كبير للشعب الفلسطيني، الشعب يلي عم بيقاوم هالمقاومة الكتير كبيرة من أرض روج آفا، من أرض الثورة، عم نبعت لهم هذا السلام. يعني ايه كان في كتير تدخلات شبيبة أو تدخلات ثورية بكل المناطق يلي متواجدة بالشرق الأوسط، أما كثورة مثل ثورتنا هلأ يعني ما كان إلها هذا الفائق الكتير كبير. يمكن كان عم يصير نضالات، عم بيصير في انتفاضات، أما كثورة لسه ما بلشت. فلهيك أنا واثقة إنه الكل كمان عم ياخذ مثل ما بيقولوا القوة، أو عم بياخذ الأمل من هاي الثورة، من ثورة روج آفا. يعني بصراحة هلا نحن كمان عم نحاول بهذا الوضع يلي عم بيصير. مثلا أنا حابة شوي أحكي عن الوضع يلي هلا عم نعيشه نحن بروج آفا بالأخص، لأنه مع الأسف الدول يلي عم بتشوفنا، الدول الأمريكية، لاتين أمريكا، أفريقيا، وإلى آخره من الدول برات الشرق الأوسط، الدول الغربية، ما حدا عم يحكي عن النضالات يلي عم بتصير هون، إن كانت روج آفا، إن كانت لبنان، إن كانت فلسطين. هالمقاومة يلي عم بتصير بغزة ما أنا بس مقاومة بينات غزة وحماس، هالمقاومة يلي عم بتصير كمقاومة شعب ثوري. الشعب الثوري هنيك عم بيناضل. بلبنان كذلك الأمر، بلبنان مو بس حزب الله هو اللي كان عم بيدافع، تمام هو كان الطليعي، بس الشعب اللبناني كمان كشعب ثوري عم بيناضل لهذا الشيء. هون كمان بروج آفا كمان هيك، بروج آفا مو بس إنه الحركات الثورية اللي هون عم بتناضل، الشعب بحد ذاته كمان عم بيناضل هذا الشيء. بس مع الأسف بهذا النضال يلي عم بتصير ما عم بنشوف أي رد، ما عم بنشوف أي حكي، أو بالأخص على الإنترنت، على مواقع التواصل الاجتماعي ما عم بنشوف إيش عم بيطلع عنا، ما حدا عم يحكي عنا. بالأخص هلأ الأكيد الكل كمان لازم يكون سامع النضال اللي عم بيعملوها قواتنا، قوات سوريا الديمقراطية، قوات حماية المرأة بمناطق سد الفرات، بمناطق قرقوزة، سد تشرين. صراحة هنيك في خطرية كتير كبيرة على ثورتنا كلياتها،
لأنه الدولة التركية ما بس عم بتهاجم على ثورتنا، عم بتهاجم على اقتصادنا، عم بتهاجم على بنيتنا التحتية، عم بتهاجم على شعبنا، الشعب يلي ما له حامل سلاح، ما له حامل شيء، بس رايح هنيك ليدافع عن قضيته، ليطلب حريته. عم بي يمرقوا بمجازر. يعني كنا هنيك وشفنا رفاقنا يلي كانوا عم يدبكوا بإيدنا، شلناهم ولفيناهم بالكوفية، أو ما بعرف رفاقنا إيش بيحكوا عنها، بالكوفية يلي كانوا عم يدبكوا فيها، ربطنا المناطق يلي هن انصابوا فيها. هالشغلات كلياتها شغلات غير إنسانية عم بتصير. ما عم بحكي بس عن رجابة، بغزة، بفلسطين، كلياتها الشغلات يلي عم بتصير هنيك شغلات غير إنسانية بس ما حدا عم يحكي عنها. بلبنان التفجيرات يلي صارت، الشعب يعني كمية كتير هائلة من الشعب مات أو استشهد أو تصاوب، ما حدا طلع وحكى عنها. أما إذا بأمريكا أو بدولة إمبريالية صار شي حادث بسيط أو ما بعرف شي طفل توفى، فورا بنطلع بنحكي عنهم. ليش؟ لأنه هن أصحاب مثل ما بيقولوا الكرسي، أصحاب المناصب، أصحاب البرجوازية والرأسمالية. طيب أولاد الفقيرين إيش حنعمل فيهم؟ نحن اليوم كشيوعيين عم نناضل، أو لما عم نحكي عم نقول بدنا نحمي ثورة روج آغا، ثورة شمال وشرق سوريا، ما عم نحكي إنه بدنا نحميها بس مشان الشعب الكردي. نحن عم نحكي لأنه هون عن جد الإدارة الذاتية يلي صارت، أو أخوة الشعوب يلي صارت هون. نحن هون بروج آغا مو بس أكراد عم بنعيش فيها، عم بنعيش فيها مثل الأرمن، تركمان، تشركس، حتى من الشعب الفلسطيني في عنا من لبنان، من كل المناطق. الناس تهجروا اجوا على سوريا واجوا على مناطق شمال وشرق سوريا. هدول كلياتهم قبلوا هالاتفاقية، قبلوا هالإدارة الذاتية. لازم كلياتنا نعرف إنه نحن عم نحميها مشان هذا الأساس. في شغلات كثيرة عم بتصير، عم بتطلع بدافع إنه بس الشعب الكردي هو يلي بده هذا الشيء. لازم نحن نطالع هذا الصوت. رفيقة حاول تلخص فيه. تمام بيصير. يعني بكل المناطق يلي عم بتصير نحن حابين إنه نطالع صوت الشعب المضطهد، الشعب يلي من الطبقة العاملة والعاملين. بالأخص حابة بس أحكي هذا الشيء الصغير كمان، بدي أخذ من وقتكم. كشبيبة الشيوعية هلا بلشنا كمان كحملة على النطاق الشرق الأوسط ونطاق الغرب كمان. بهي الحملة حابين إنه نرفع صوت كل الأشخاص يلي من الطبقة العاملة، من الطبقة الفلاحين، ومن الطبقة المضطهدة، إن كانوا من فلسطين، إن كانوا من لبنان، من أي منطقة كانت. حابين نطالع صوت نضالهم، حابين نطالع صوتهم هن إيش بدهم وإيش حابين يعملوا. بس هون كمان لازم نعرف هذا النضال رح يصير بس بسلاحنا. هذا النضال ما رح يكون بس بالسياسة، هذا النضال ما رح يكون بس بالقول. نحن عملنا اليوم هاي الندوة وبتشكر كل الرفاق إنه حضروا هاي الندوة، بس بعد هالندوة لازم نطالع بأفعالنا، لازم نطالع أعمالنا، شلون بدنا نرفع من هذا النضال. نحن لازم كالشرق الأوسط كلياتنا نبني بيناتنا اتحاد ثوري، وبهذا الاتحاد الثوري نرفع سلاحنا لنقدر نواجه هذا الشيء وهالدول الإمبريالية يلي عم بتحاربنا. حابة من جديد أحيي المقاومة اللي عم بتصير بفلسطين. حابة أحيي كل شعبنا المقاوم، شعبنا المضطهد. حابة كمان أقول يا جميع عمال العالم اتحدوا. موفقة لكل الرفاق. شكرا للرفيقة أكين. قبل أن أعطي الكلمة للرفيق فؤاد بكر، أريد أن أذكر الحضور عن طريق اليوتيوب أو عن طريق قناة كفاح على اليوتيوب أو المتابعين في الزوم، إذا أرادوا أن يكتبوا أسئلتهم أو تفاعلاتهم مع المداخلات، يمكنهم ذلك عن طريق كتابة رسالة سنقرأها للرفاق ويتم الإجابة حولها. الآن الكلمة للرفيق فؤاد بكر. ممكن رفيق لك الكلمة. ممكن رفيق قبل ما يبلش الرفيق فؤاد، تعذروني أنا مضطر أغادر. رفيق أنور. أنا مضطر أغادر. اعذروني. معذور رفيق أنور. شكرا. مشكور على مداخلتك.
شكرا. نشكرك شكرا. وتحية حمراء. إذا في أي أسئلة بتتعلق في القضية الفلسطينية أنا على اتصال مع الرفيق حاتم، ممكن يبعث لي إياها. أوكي يا رفيق. شكرا. الكلمة الآن للرفيق فؤاد بكر. أولا تحية للرفاق جميعا، وتحديدا للرفاق بإيكور وحزب وطن الذي دعانا على هذه المشاركة. لابد أن نشمل، نحن لم نعد فقط الآن بالتوصيف، يعني منهم من يتعاطى الآن مع معركة طوفان الأقصى أنها انتهت. نحن أمام مرحلة جديدة في إطار معركة طوفان الأقصى. بمعنى آخر، دعونا أن نعدد هذه المراحل. اليوم بدأت معركة طوفان الأقصى صحيح. إذا لم تكن قد حصلت معركة طوفان الأقصى، هذا سيعيدنا إلى مذكرات نتنياهو إلى تحت في ضوء تحت الشمس. الذي يقرأ هذا الكتاب يعلم جيدا كيف كان المخطط. مخطط التهجير لم يبدأ من معركة طوفان الأقصى، بل كانت حتى في فترة في فترة من المراحل كانت الأمم المتحدة مع تهجير الفلسطينيين. الآن عندما بدأت معركة طوفان الأقصى وما تبعته من بعض القضايا، دعونا نسأل بعض الأسئلة. ماذا أولا لو لم تحدث طوفان الأقصى؟ هل سيتم التخلي عن مشروع تهجير الفلسطينيين؟ ماذا لو دخلت المقاومة اللبنانية حربا شاملة منذ اليوم الأول إلى جانب المقاومة الفلسطينية بقطاع غزة؟ هل كان سيتم الاستفراد في لبنان وإنهاء معركة الإسناد التي امتدت من 8 أكتوبر إلى 22 أيلول في وقت تفجير البيجر، أم كانت وبعدها انطلاقة إلى حرب شاملة على لبنان؟ هذا كمان أيضا يجب أن نأخذه بعين الاعتبار. ماذا لو دخل الرئيس السابق بشار الأسد في حرب مع إسرائيل في هذه الحرب؟ هل كان سيسقط نظامه بهذه الطريقة؟ هذه أسئلة مشروعة. ماذا لو قامت مصر والأردن وأيضا النظام العربي الرسمي بأن يقول كلمة حاسمة لا للتهجير أو حتى منع الإبادة الجماعية في قطاع غزة؟ كل من سكت عن الإبادة الجماعية التي حصلت في غزة يدفع ثمنها، سواء كان عاجلا أم آجلا. وهذه النقطة التي يجب أن نتمحور عليها، أن الآن التغييرات التي قالها نتنياهو قبل 7 أكتوبر بحدود تقريبا بنهاية أيلول بالعام 2023، عندما رسم خارطة المنطقة في الأمم المتحدة، ليس فيها الأردن وليس فيها مصر وليس فيها السلطة الفلسطينية أو الأراضي الفلسطينية وليس فيها لبنان وليس فيها سوريا وأيضا أجزاء من العراق. كانت هذا موضوع على الأمم المتحدة، تغيير الخارطة في الأمم المتحدة التي يجب أن تكون حريصة على حماية هذه الدول. من هنا بدأ الانتهاك، عندما سكتت الأمم المتحدة عن انتهاك تغيير الخرائط في موقعها. أريد أن أتكلم أيضا اغتيال حسن نصر الله الأمين العام السابق لحزب الله. جرى هذا القرار اتخذ من مبنى الأمم المتحدة التي كانت هي عبارة عن المنوطة بالسلم والأمن الدوليين. هذه كلها علامات استفهام يجب أن نتطرق إليها لمستقبل الشرق الأوسط الذي نحن نتكلم عنه الآن، والذي هو في موقع الطليع الآن، لأن الآن بدأت المعركة الحقيقية، بل بدأت مرحلة جديدة من معركة طوفان الأقصى والتي لم تنتهي. أؤكد أن اليوم المرحلة الثالثة في وقف إطلاق النار الذي حصل بالدوحة تتحدث عن إعادة إعمار قطاع غزة. كيف سيتم الحديث عن إعادة إعمار غزة وهناك قرارات دولية أو حتى قرار ترامب من أجل عدم إعمار غزة؟ المرحلة الثالثة أعتقد سيتم إيقافها إذا لم تتضح طبيعة هذه المرحلة، والمرحلة الثانية أيضا ستكون أشد صعوبة من تمريرها من المرحلة الأولى. ولذلك لا أعتقد أن الحرب انتهت، بل هي محطة جديدة بمرحلة جديدة.
لا يمكن الاختصار الآن أن الآن الرغم أن ترامب كان يريد كندا الولاية 51 فرض السيطرة على خليج المكسيك، احتلال قناة بنما، تغيير بجرينلاند التابعة للسيادة الدنماركية، وأيضا الشرق الأوسط. نحن نعيش الآن صراعات إقليمية دولية كبيرة، لا سيما بين روسيا والصين وإيران، وخلاف تركي إيراني في الشرق الأوسط. إلى جانب هذا هناك الولايات المتحدة الأمريكية وحلف الناتو. هذا كله يتصارع الآن على الشرق الأوسط، على دولنا وعلى بلادنا. المشكلة لا يجب أن نقول ماذا لو لم يكن، أو نحن انهزمنا أو انتصرنا. ليس هذا المعيار، لأننا لازلنا في بداية المرحلة التي نحن نرسمها والتي سنرسمها. والذي يعتقد أنه انهزمنا، لماذا هذا الفكر الانهزامي؟ نحن لازلنا، من ينهزم يحضر إلى قوة حتى يعيد انتصاراته، ورغم أن ذلك هذا ليس صحيح، لأن المعركة لا تزال مستمرة ولم يرفع أحد الراية البيضاء في الشرق الأوسط، بل هناك إصرار كبير على الاستمرار في المقاومة وأمام كل المشاريع التي ستطرح. ختاما أقول أننا صحيح الآن يجب أن ننهض بالفكر، أن نبني للمستقبل وأن نبني على الحاضر، وأن كل واحد منا أن يتقوى بنقاط قوته ويسند النقاط الضعيفة بالطرف الآخر. ليس هناك شيء سوى في الاتحاد. وشكرا لكم. مشكور رفيق فؤاد بكر. نثمن كل المداخلات التي تقدم بها الرفاق عن الأحزاب والمنظمات الثورية في الشرق الأوسط. ليس هناك رسالة واحدة سأقرأها. الرفيق ياسر يقول: اليوم شعوبنا تفتقد للوعي السياسي، ومن الطبيعي فقدان الوعي السياسي، يعني أن يكون الفرد ضحية للادعايات الصوت يا نظمي، الصوت ما يصيرش، الصوت ما يوصلناش. الصوت متاعي تو صوتي باهي، صوتي مسموع. رجاء نلخص اللي كنت تقول فيه، سمعناش. كنت نقول أن المجال مفتوح الآن لكل الرفاق، لكم أن تتفاعلوا مع الأسئلة والتفاعلات. الرفيق هناك الرفيق حاتم أيضا أرسل رسالة إلى رفاق الجبهة الشعبية والديمقراطية، يقول: أي دور لليسار الثوري الآن في مواجهة خطط التهجير؟ إذا أردتم الرفيق عابد أو الرفيق فؤاد أو الرفيق بلقيس، مصطفى بلقيس، أن تتدخلوا وتجيبوا وتتفاعلوا مع الأسئلة. ألو، الرفيق مصطفى يحب يحكي؟ تدخل أنت أولا ثم رفيق فؤاد سيتدخل. ما هو السؤال بالضبط يعني؟ أي دور لليسار الثوري في مواجهة خطط التهجير؟
نعم. خاصة ما يدعوه ترامب، وحتى تفاعلات مصر كانت إيجابية في هذا الإطار. تحديد الدور لمواجهة التهجير ينطلق من وعي آليات وتفاصيل التهجير المطروح. صيغة التهجير المطروحة تستند في تشغيلها من قبل الولايات المتحدة الأمريكية وأيضا من قبل الكيان الصهيوني على محاولة الاستفادة من حالة البنية التحتية المدمرة في قطاع غزة، ومن ثم الابتزاز من خلال ملف إعادة الأعمار لخلق بيئة طاردة. توافقا مع هذه البيئة يشتغل موضوع التهجير الطوعي والتحريضي. هذه النقطة الأساسية يترتب عليها وعي الأدوار بالضبط من ناحيتين. الناحية الأولى هي تحديد الموقف من التهجير ورفضه، سواء على المستوى الرسمي أو على المستوى الشعبي أو على مستوى قوى اليسار. تصبح هنا مهمة قوى اليسار هي التحرك على كافة المستويات ومن خلال علاقاتها الإقليمية والدولية لحشد رأي عام ضد التهجير. هذه مسألة أولى. المسألة الثانية أن عملية الحشد من الضروري أن ترتكز في جانب منها على القانون الدولي واعتبار الطرح الأمريكي انتقادا للقانون الدولي، ودفع هذه المسألة باتجاه محكمة الجنايات الدولية أو المحاكم التي تجري في هذا البلد أو ذاك، سواء للجانب الإسرائيلي أو الجانب الأمريكي. هذا على مستوى الحركة الجماهيرية، ولكن كل ذلك يبقى ناقصا إذا لم يتحرك موضوع إعادة الأعمار في قطاع غزة، وبالتالي جزء من الحركة يجب أن يكون ضاغطا وفاعلا في هذا الاتجاه، لأن تأخير عملية الأعمار والابتزاز من خلالها يعقد المسألة. صحيح أن الجماهير الفلسطينية ستصمد، ولكن من خلال التسريع بعملية الأعمار نستطيع أن نعزز هذا الصمود. ارتباطا بموقف الأنظمة الرسمية، ما صدر من قبل النظام المصري يعني على مستوى الخطاب، قرأنا هذا الخطاب جيدا، ولكن لا أستطيع أن أفهم أن قوافل المساعدات التي تنطلق باتجاه غزة يتم ابتزازها في سيناء بدفع 20,000 دولار على كل شاحنة، حتى أن بعض الشاحنات التجارية ندرك ماذا سيترتب على ذلك من زاوية إثقال كاهل المواطن في قطاع غزة. من يريد على المستوى الرسمي المصري تحديدا أن يقف ضد التهجير عليه أن يدعم مسألة خط الأعمار وإدخال قوافل المساعدات إلى غزة. وشكرا. إذا كان رفيق مصطفى لديه ما يضيف. مشكور رفيق عابد. الرفيق فؤاد بكر إذا أراد التفاعل. نعم، أولا يجب إعادة التذكير أن الآن في الوقت الحالي يجب علينا الضغط من أجل تنفيذ قرار محكمة العدل الدولية التي اعتبرت أن الاحتلال الإسرائيلي هو غير قانوني ويجب إنهاؤه خلال عام واحد. وأيضا هذا يتيح الفرصة أنه أيضا ذكر هذا القرار أنه إذا ولو تغير الطابع الديموغرافي والقانوني للأراضي الفلسطينية المحتلة فهذا ليس قانونيا. وبالتالي المهم الذي يتحدث الآن عن التطبيع السعودي الإسرائيلي أو غيره أو عن حل الدولتين أو ما إلى هنالك
يجب الحديث ليس فقط الاعتراف بالدولة الفلسطينية، لأن ليس هو الهدف الاعتراف بالدولة الفلسطينية فقط، إنما هو إنهاء الاحتلال والتمهيد للدولة الفلسطينية والاعتراف بالدولة الفلسطينية. وهذا هو الأهم. نحن لا يعني التغيير أن نكون دولة الذي يعاني منه الشعب الفلسطيني والاحتلال. عندما يندحر هذا الاحتلال، هذا لا يتعلق أيضا في قطاع غزة، بل يتعلق أيضا في الضفة الغربية، الذي إلى الآن هناك 20,000 لاجئ من جنين مشرد، 9,000 أو 10,000 بمخيم طول كرم مشرد. وهذا يتطلب أيضا الدعم الأساسي، الضغط من أجل استمرار الأونروا كمنظمة دولية هي لإغاثة اللاجئين، وهذا الدور الأساسي الذي يجب أن يعطى إليها. لأن اليوم الحرب ليس فقط بالتهجير، بل بتصفية القضية الفلسطينية والانتقال من الإبادة البشرية إلى الإبادة السياسية. لأن اليوم أصبحت جميع هذه كيف يتم تعزيز المثابرة على بقاء هذه القضية الفلسطينية حية بيد كل الشعوب من خلال الضغط، كثرة المساعدات، لأن قطاع غزة يحتاج إلى كل أنواع المساعدات. وشكرا. مشكور رفيق فؤاد بكر. هناك تفاعل آخر في علاقة بالوضع في سوريا، في شمال وشرق سوريا. إذا الرفيق جميل أو أكين يتفاعلون معه. السؤال حول الموقف من قسد، خاصة وهي تنسق مع الإمبريالية الأمريكية، ولا ترى، خاصة نحن نرى أنه خلال تصريحات قادة قسد أن الحلول التي يقدمونها هي حلول فقط مرتبطة بالأمريكيين والأتراك وغيره. وحول المسألة الثانية حول وحدة اليساريين في سوريا والنضال المشترك. رفيقة أكين، إذا أردت لك الكلمة. إذا رفيق أكيد مو جاهز، رفيق جميل جاهز. تفضل رفيق جميل، تفضل. نعم، في البداية بوجود الدولة الإمبريالية في شمال وشرق سوريا، لا يوجد علاقات استراتيجية بين قسد وبين أمريكية. علاقة تكتيكية ممكن في أن يصير باتجاه عسكري، أما هي كمان لأنه نحن لا جبنا الأمريكان على شمال وشرق سوريا، ولا نحسن نطالع الأمريكان من شمال وشرق سوريا. يعني الدولة الأمريكية دولة إمبريالية، نحن ضد الإمبريالية. أينما كان يريد أن يدخل ويريد أن يطلع من المنطقة، يعني كما ظلت في 20 سنة داخل أفغانستان وترك الشعب الأفغاني كله في يد طالبان. وهذا شيء كمان جائز. لا يوجد ثقة في الدول الإمبريالية خاصة في أمريكا، ونحن هنا لا نعتمد على الدول الإمبريالية الأمريكية. نحن نعتمد على قوتنا وعلى سلاحنا. هذا هو اللي يجيب لنا الحل الأساسي في المنطقة. نرى اليوم مناطقنا محتلة والدولة الأمريكية موجودة، ولا يقبل أن نخطو خطوة في هذه المجال، يعني يستر أمامنا في احتلال مناطقنا لنخلصها من الفاشية التركية. لا يقبل أن نضرب طلقة باتجاه دولة تركيا في مناطقنا. وكيف الدولة التركية الفاشية بطيرانها وبمسيراتها وبأسلحة الثقيلة بيهجم علينا، ولا يحكي الدولة الأمريكية للتركية أي شيء، لا يقول لهم لماذا تضرب. أما نحن كشمال وشرق سوريا، إذا طلقة واحدة يتجه باتجاه تركيا، أمريكا يوقف بوجهنا. يعني علاقاتنا ليس مع أمريكا علاقات استراتيجية، وهي موجودة هون لأجل مصالحها، ولا يقبل أن يعني نضر في أي مكان. يعني نحن ضد وجود الأمريكا في الشرق الأوسط كاملا. ومرة ثانية أقول بتوحيد الأحزاب الشيوعية واليسارية مع بعض لكي نحسن نكسر الإمبريالية والصهيونية في منطقة الشرق الأوسط. يعني هذا هو جوابنا. يعني
مشكور رفيق جميل. هو الحقيقة صاحب السؤال هو أنا، لأننا نرى فعلا أن قادة قسد خاصة ناطقها الرسمي يتحدث عن الحلول الممكنة، خاصة إمكانيات التنسيق مع الأمريكيين، وأيضا نرى أنه يعمل على إيجاد حلول توفيقية وليست ثورية، خاصة لقاءاته الأخيرة مع البرزاني وغيره من قادة يا رفيق الصوت عندك عم ينقطع، الصوت عندك عم ينقطع يا رفيق. الصوت الآن واضح؟ صوتك عم ينقطع. الصوت واضح الآن؟ نعم الآن الصوت واضح. قلت أن صاحب السؤال هو أنا، لأن ما يطرح الآن في الأخبار حول تصريحات قائد قسد مظلوم عابدي ليس له أي استناد ثوري، بل هو استناد برجوازي صغير يبحث عن التوافقات والحلول التوفيقية وليست الحلول الثورية. ونجد أن لقاءاته الأخيرة يا رفيق صوتك عم ينقطع، صوتك عم ينقطع بآخر بآخر الجملة ما فهمنا شيء. لا أدري ما الإشكال في الصوت. إذا رفاق آخرين عندهم تفاعلات، محمد الرساس أو الرفيق زايد، لا أدري ما الإشكال في الصوت. ممكن ناخذ توضيحا يا تفضل رفيق عابد. يعني حقيقة خلال المداخلات التي قدمت، يعني استوقفتني أن أحد الأطروحات وتستحق أن تناقش حقيقة، وهي موضوع أن التوجه الإمبريالي الآن تجاه المنطقة يريد الاستقرار، يريد منطقة مستقرة. طبعا هذه كانت رد على أطروحة أنا قدمتها حول المشروع الإمبريالي، وهو مشروع تقسيمي وتفتيتي في المرحلة القادمة. يعني هاتين النقطتين، يعني الإمبريالية الآن في هذه المنطقة تريد استقرار أو تفتيت، حقيقة المسألة تستدعي التوقف، لأنه على ضوء رؤيتنا للمسار الأساسي للسياسة الإمبريالية في المنطقة ستبنى كل استراتيجياتنا وآلياتنا النضالية في العمل. أنا تقديري يعني هو التوصيف الأمريكي الإمبريالي للكيان الصهيوني في المنطقة هو يعتبرها واحة الديمقراطية في الصحراء العربية، يعني بمعنى أن المستقر الوحيد بالنسبة له هو الكيان الصهيوني. هذه مسألة أولى. المسألة الثانية أن الاستقرار في المنظور الأمريكي للمناطق التي تعتبرها مناطق هيمنة، الصيغة الأفضل هي وجود مجموعات متعددة اعتمادية، أي كل منها يعتمد على الوجود الأمريكي
في استمراريتها، ولم يكن يوم من الأيام أن رؤيتها للاستقرار وجود دول مستقرة، لأنه هذه الدولة المستقرة الوطنية الديمقراطية يعني من الممكن أن تتخذ قرارات مناهضة للإمبريالية. النقطة الأخيرة، يعني هناك تصريح يوم 13 فيفري وهو مهم: اتفاق أمريكي هندي لإنشاء طريق تجاري تاريخي من الهند يمر عبر، يعني يصل إلى الكيان الصهيوني، ومن الكيان الصهيوني يمر من هناك إلى إيطاليا. طيب، احتلال فلسطين من قبل البريطانيين ألم يكن يقوم على تأمين أخذ فلسطين لتأمين طريق مواصلاتها إلى الهند؟ تأمين طريق المواصلات البريطانية إلى الهند كان من خلال احتلال فلسطين في التوصيف البريطاني آنذاك. الآن أمريكا تعيد إنتاج الموضوع، ولكن بشكل معاكس وبما يتفق بمعطيات اللحظة الراهنة. إذن جوهر المشروع الأمريكي هو استمرار الاعتماد على الكيان الصهيوني كدولة وظيفية رئيسية في المنطقة. هذه الاستمرارية في تقديري أنها تستدعي تفتيت المنطقة وإيجاد مجموعات اعتمادية عليها، وهذا هو جوهر المشروع الأمريكي حسب قراءتي، وآمل يعني أن إذا في أي وجهة نظر نتناقش فيها. وشكرا. مشكور رفيق عابد الزريعي، مداخلاتك كلها قيمة وتستوجب النقاش والتفاعل. إذا لم يعد هناك أي تفاعلات، أريد أن آخذ الكلمة الختامية لهذه الندوة الافتراضية. أظن أن الصوت واضح. أظن أن في البداية أريد أن أشكر كل الرفاق في الأحزاب الثورية على تدخلاتهم من قراءاتهم يا رفيق للوضع. صوتك عن انقطع، ما فهم الإشكال الصوت الآن مسموع أو الصوت واضح؟ قلت أريد أن أشكر كل الرفاق على مداخلاتهم، على مشاركتهم لنا لقراءاتهم في علاقة بالواقع الراهن في بلدانهم وأقطارهم. أريد أن أقول أن الندوة الافتراضية وصلت للأهداف التي رسمت لها، وهي تقريب وجهات النظر لا يوجد صوت، صوتك غير واضح بالمرة. هناك رفيق سأل قبل أن أختم. هناك سؤال من رفيق جوهر يقول: على ضوء خطة ترامب في التهجير، هل هناك فاتحة ومنطلق لاستئناف الحرب بشكل أوسع وأشمل؟ ما هي البوادر والإمكانيات نجاح المرحلة الثانية مع اتفاق وقف النار في غزة؟ كيف سيتعاطى محور المقاومة والمقاومة اللبنانية مع مساعي الاحتلال لتمديد وقف إطلاق النار ما بعد 18 فيفري وبقائه الدائم في 5 مواقع في جنوب لبنان؟ أظن أن رفيق عابد ورفيق فؤاد بكر قاموا بالإجابة على هذا السؤال. السؤال الآخر رفيق ياسر، أظن أن هناك انقطاع أظن أن رفاق أيضا أجابوا على هذا
لا يوجد صوت يا رفيق. الصوت هناك إشكال حقيقي في الصوت. نتأسف فعلا على هذه الإشكاليات التقنية، وخاصة المداخلات التي لم تترجم إلى اللغة الإنجليزية. لا أعلم ما هو الإشكال في الصوت. هل صوتي واضح الآن؟ واضح واضح. أريد أن أشكر كل الرفاق، وأريد أن أقول أنه يجب علينا أن نستمر في هكذا لقاءات، أن نوحد مواقفنا، أن نقرب وجهات نظرنا، وأن نتنظم. وهناك دعوة واضحة من التنسيقية العالمية للأحزاب والمنظمات الثورية لفتح النقاش، للانضمام لمنظمة إيكار، والدعوة مفتوحة لكل الأحزاب. عاشت فلسطين، عاشت حركات التحرر الوطني في العالم على رأسها القضية الفلسطينية، عاشت روجافا، عاشت نضالات الطبقة العاملة في كل أنحاء العالم. طريقنا مستمر. يجب أن نناضل من أجل غد أفضل، من أجل مجتمع خال من استغلال الإنسان، من أجل دحر الصهيونية والإمبريالية. تحية عالية وشكرا. المجد للمقاومة. شكرا. عاشت المجد للمقاومة. فلسطيني. المجد للمقاومة والحرية والتحرر لفلسطين. عاشت فلسطين، عاشت روجافا. عاشت فلسطين، عاشت روجافا. بيجي روجافا، بيجي بالستاين. هربجي اشترجي، هربجي بيجي روجافا، بيجي فلسطين. بيجي فلسطين.